جار، جار عمرك. والله منيح اللي انه بتعرف لك جيران. لك؟ ولك طول الليل سهران بالك عم بشكل في النظرية. وقت اللي بلشت تتحلحل فلتوا انت وام عويس. ازرعها بدقني هالمرة. لك شلون بدي ازرع؟ اذا بدي ازرع بدها سماد ازوتي. العمى يضربكم كل يوم على نفس النغمة، دش، مسلسل كل يوم على قناة، ما ناقص غير تحط لي اياها قناة المصارعة. يخرب دياركم اذا بتستحوا، وبتشريفكم يتم سرورنا جنة الأطفال بيوتهم. عجبك؟ من تحت راسك صرت اسمع حكي من الجيران واهل الحارة، ولك 100 مرة قلت لك مشاكلنا بين بعضنا لا تعلي صوتك، فضحتيني. وين صرنا هلا؟ ما حدا بقول لك وطي. ايه انا ما حدا بقول لي وطي صوتك، اللي بقول لي وطي صوتك بعرف رقبته. ايه اشبكم اشبكم، ما بقى نخلص من الاسطوانة، ولك مننام ومنفيق على نفس الاسطوانة، ولك اشبكم اشبكم، لك اشبي اشبي. اهلين، لك اهلين ابو قروش، جيت والله جابك. ايه جيت والله جابك، حلها انحلت ركبي وما بقى تنحل مشاكلي مع هالمرة هي. ايش القصة اليوم؟ القصة يا ابو قروش انه انا بدي ملح. وانتي خانم ام الهول ست رقوش، ايش قولك؟ وانا ما بدي ملح. وانا بدي ملح. ابو الهول وطي صوتك احسن لك. ها؟ لسه بتقول لي وطي صوتك؟ انا ما حدا بقول لي وطي صوتك، اللي بقول لي وطي صوتك بعرف رقبته. ايوه يا حبيبي يا روحي يا ابو الهول وطي صوتك. ولك يا جماعة يا جماعة، أي أكلة بالزايدة بالناقصة ملح ما تفرق. لك الله وكيلكم، أنا أم قروش شلون ما بتساوي الأكلة بتكتر لها ملح، بتقلل لها ملح، ولك شلون ما بتساويها بتغدى برا. أبو قروش ليش مين جاب سيرة الملح وسيرة الأكل؟ ايه مزبوط، مين جاب سيرة الأكل والملح؟ لك قصة كل ساعة بتاكلوا هوا؟ نحن؟ لا أنا وملح وما ملح، لك فهموني بقى ايش القصة؟ ايش القصة؟ القصة وما فيها يا جماعة انه انا زلمة فلاح طول النهار عم بزرع وبفلح في هالارض، بجي اخر الليل على البيت هلكان تعبان اجري مكسرات، ام الهول بتجيب طشت المي السخنة. اصيلة يا ام الهول اصيلة. ولا تطول بالك لسه ما كملت حديثي. اتفضل كمل حديثك. بتجيب طشت المي السخنة مشان اغطس لها اجريها فيه. انت تغطس لها اجريها بالمي؟ ايه ايه ابو قروش ايش فيها؟ حرام خطي ام الهول طول النهار هلكانه تعبانة بهالبيت، والتشطيح على الديوانه والتعليب بقنوات على الدش عم تتفرج، الدم بصفي على اجريها، بخاف ما يصير معها روماتيزم، بجي وقت اغطس لها اجريها بدي احط شوية ملح ابو قروش، شوية ملح، قال هي ما بدها. لا لا يا ام الهول، هيك زعلتيني منك، بقى الرجال خايف على اجريكي وانت عم ترفسي. شفتي؟ انا الصح وانت الغلط، وانا رجال وكلمتي اللي بتمشي، وعلي الحلال علي الحلال ما بغطس لك اجريكي الا بالملح. ايه وعلي الحلال بدك تتحرك قدامي على البيت. ما بدي اتحرك. انجر ابو الهول. ما بدي انجر. عمالك تتحرك. انا رجال وكلمتي اللي بتمشي، ما بدي اتحرك. بتمشي ولا بالشحاطه وتشكها؟ شو؟ بالشحاطه. ولك انا رجال وكلمتي اللي بتمشي. نعم. انا رايح على البيت، الحقيني قبل ما تبرد المي بالطشت. زلمة ديري بالك عليه ام الهول، رجال يا هيك رجال يا بلا. يوسف يوسف ولك يوسف يوسف ساوي لنا فنجان قهوة وسجله على حساب عمك الصيف. ابو قروش حبيبي، انا حسابي ما له علاقة بحدا ولا بالصيف. ها؟ ايه بعرف، بس هذا الصيف هلكني. شلون هلكك يعني؟ ولك ما مكفي طويل مثل شحيطة، فوق المنة اتشوف كل عين لحال. ايه بعرف، عين بالشرق وعين بالغرب، بس هي ايش الها علاقة بصلاتي يا ابو قروش؟ لك يا ست ليالي انا مو بدينه مصاري. إيه؟ وقت بيجي ليوفيني اياهم. إيه؟ بيخربط بيني وبين اهل الحارة، مرة بيعطيهم للشيخ ساكت ومرة بيعطيهم لابو نضال. ايه. واخر مرة ست ليالي. شو ابوي؟ قال خربط بيني وبينك وعطاك اياهم الك. خلص بقى يخرب ديارك، يخرب ديارك، كل مرة طبخة. لك هديك السنة لسه جبت لكم طبخة، يخرب دياركم شو بتاكلوا؟ عايشين مشان تاكلوا، إذا ما بطلق ما بكون صيف. قدم ليك تأبرك من القهوة، لازم من وجهك ما أبرك على القهوة، يبعث لك حسبة إن شاء الله. ألين الصيف. لك وين وين وين؟ تا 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 تا. روح على القهوة مع. شباب. طيب لك يا عم عيونك، كل قهوة كل قهوة. لا ما عم الخلق ما خلقنا. مرحبا ولك ابو نضال. ولك انا ابو عروج جدبي. اهلا ابو عروج الجدبي. ولك ابو نضال لساته بالارض تبعه، قال عم يتفقد محصول البرتقال. اما ايش طالع عنده السنة برتقال، شي بشهي. يا سيدي ارض ابو نضال مشهورة بالفواكه، وخصوصي خصوصي البرتقال يا فاوي. لك ما مهم البرتقال اذا يا فاوي ولا ابو سراء، المهم انه يكون في وحده قاعدة جنبك عم تقشر بالطريق ابوس الله، شي بجوز. لك انه ما تكفي انت اشواص، روح قلبك النسوان كمان. ايه ايه الصيف روح قلبه النسوان، بس انا ابو قروش روح قلبي المصاري. ايه ما شايفتيه بحب المصاري كثير، ما شايفتيه بيشبه الفرنجين. ورجيني لشو؟ ايه ها. ايه الصيف؟ ايه ازاي بدي احكي معك كلمتين؟ احكي احكي. لمين اعطيت مصراتي هالمرة؟ راسه لك. لا لك هون هون هون. راسه لك؟ انت كل مرة بتصيفيني هالفيلم. انا اعطيتك المصاري الك واخذت عليك علامة بالمرة. ايوه كنت لابس. ايوه كنت صايبك شعرك اشقر ومتغاوي ولابس فستان طويل اصفر مكشكش، ليه قول لي لا لا شو بالمرة؟ ولك اشوص اشوص ما في شعره، ولك هي 6 ليالي طشم. ولك ما اكذب منك الا ابو نضال، لسه هداك بس اشوفه لاذبحه. ليش؟ لك كل ما بقول له يا ابو نضال وين مصراتي ايش بقول لي؟ ليطلع المحصول وبنهزم مني. راسي لك راسي بلاك في عم عيونك ولك قروش. سمعك سمعك. لك انت ما راح تطول بعمرك ولك قروش، لا انت ولا ابوك ابو قروش. في عليكم علي زوق، زالكم معنا مصاري تفضوا البستان عم يضربكم قرندول برتقال. في عليك قليل حيا ولك عم يضربك. في عليك ما تستحي، عم يضربكم فضوا كل البستان، قالوا له معنا مصاري. في عليك. عفوا عمي ابو قروش والله جوجك على البزقه. ولك بلا ابو قروش بلا ابو قروش، يبلاك يا عم عيونك، كيف بدك تعطيني مصراتي؟ على اساس ليطلع المحصول، ولك ايش صار بالمحصول؟ محصول؟ ايه؟ وانا محصول، اهلا بابا. لك تعال تعال ابو نضال، ابو نضال، حاج حاج تلف وتدور علي، العب غيرها. نلعب غير هذيك 41 تريكس بنلعب، اعطينا ورا. ولك ابو نضال شلشتني، كيف بدك تعطيني مصراتي؟ بابا بعطيك مصراتك، اليوم شو؟ اليوم 4. اليوم 4، 4 جاي بعد صلاة الجمعة. خلص ها؟ خلص. بعد صلاة الجمعة. 4 الأربعة بعد صلاة الجمعة، دي شو؟ الله معك، الله معك. خلصنا ها، خلصتوني الله فيكم، بقوم بحفظكم انتوا الأربعة. أنا مهزوم من الدوشة. على راسي يا شويس. عليل عليل. يا شويس تعال نبركون. تفضل عود. لك يا امي يا امي يا امي، لك اخي ما رح اروح معك. لك تعي تعي روح عمك اخذك لعندي على البيت، تعي يرحم جنم في قبره انا. ما بدي ما بدي. لك تعي عندي بالبيت قضامي بسكر، اعطيني وحده تعي. لك تعي تقبري، لك تعي تقبري عظامي، تعي لك تعي. ولك تعي. إيه. صار لي ساعتين عم بلعب طبقة، صفقت وعملنا هيك طارت البنت. تاني مرة إذا عم بطبق بنت لحدا يصفق لي، فهمنا؟ يا طبق بنات يا ابو حتى في وجهكم على هالمناظر انتو. ضلي مثل برقة الزكي المو منحني مرتكي. هي صباحية هي. تقبري عظامي، لا ضيق ضيق يا شباب ضيق، الله يستر عليكم ضيق. إذا نصفق بنقضي المسرحية كلها على الناشف. الله عليك الله عليك يا شيخ ساكت، كني انت ما تبطل العادة، نسوانجي ما بتحسين. ولك بحب النسوان، بموت في النسوان، صرماية النسوان على راسي انا. ولك خيو ما بحسين، بس اشوف وحدة حلوة بس حل حالي. ايش بتساوي؟ بس حل حالي. لا بس حل منك شوي. بعدين هي عادة عادة واللي ببطل عادته بتقل سعادته. المرتعادة الأمم في سعدنتها وطشمنتها وثورنتها وفسفستها، والنظرية اليوم قد أصبحت جاهزة. أكرم خزام موسكو. جوا ولا جوا ولا جوا حتى في وجهك ولا جوا. ولك ادخل لك. ستوك. يعني هذا ستوك ستوك ولا كلمة طاولة. لك معلش عود ابو عزو، عود ابو عزو. بحبسك ولا اسمك ابو قروش. لك هنا ابو قروش جدبه، هذا عمك ابو عزو اشواص. مو هذا قصير؟ لا لا طويل. الرحمن الرحيم. اقصر. عمل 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 عمل. لا فرج. في ثلاثة غرب واقفين جنب الحيط هنيك. ثلاثة وين؟ ثلاثة وين؟ ثلاثة ارجع لورا ولك، ارجع لورا. ما في حدا. لك هون جنب بيت ابو نضال. يخرب ديارك اشواص، بيت ابو نضال هون، عم تشوفهم هونيك؟ لشو عم بشوفه من هون؟ عم بقول لحالي لك واحد شايفه ثلاثة، بقول لحالي دائما كل ما بقول له سطيف طاروا معي على الحج بقول لي زحمة. إذا الواحد ثلاثة العم زحمة هنيك مزبوط. بقول لك سطيف الاشوص طلع بنسواني الأربعة، ما بس حال 12 يوم ورا بعضهم أنا. عم تكيف أنت. لك ابو نضال؟ من وين؟ ما بعرف، واقف قدام بيتي هيك مشان ايش؟ لك ما ورا وقلم وعم بياخذوا ليكون بلدية، رو طلع انت، رو طلع. ايش بلدية؟ دافع انا، دافع انا، دافع دافع انا خيو، دافع الله يوفقك والله، دافع خيو والله دافع. عرفته عرفته تشتغل دفن الموتى. ما عندنا حدا ميت. ابو الشباب يا ما بسمع هيك. يا حرام ديارك، ايش عم تساوي قدام بيتنا ولا؟ عفوا يا جماعة لا تفهموني غلط، أنا بس عم بطلع على هالبيت الحلو هاد. هالبيت لمين؟ هذا بيت اللي خير ان شاء الله. منو انت؟ أنا اسمي شالوم. أين ساعة يعني؟ زلمة غريب، درت بلاد كتير وتشردت كتير أنا وعائلتي لوقت ما وصلت لهون. ايوه. فيا ريت. نعم. يا ريت يا ريت. ايوه. تحنوا علي وتقاوني بشي غرفة بس من غرف هالبيت هاد. اوف، وليش ما بدك غرفة من غرف هالبيت هاد بالذات؟ يا سيدي أنا رايح أقول لك ليش. هذا يا سيدي بزماناته كان جده لجدي الله يرحمه عم بدور بلاد كتير، وقام عدى من هالحارة وقعد في هالبيت كم يوم. دي وقد ما ارتاح في هالبيت حس كأني هالبيت بيته. بالله. ومن يومه شقد دار وشقد شاف مثل هالحارة وهالبيت ما شاف. عم تمزح. قام جدي الله يرحمه وصف له هالبيت لأبوي، وأبوي وصف لي إياه إلي، وأنا من يومها أصريت إنه أجيب عيلتي الصغيرة وأقعد بنفس المكان اللي قضى فيه جده لجدي أجمل أيام حياته. بدي اروح. انت كني ما بتحضر بتحضر دعايات بالشوارع؟ إيه لا ليش؟ أين نصفك الحلو؟ ايش عم تأفلم علي لك ابوي؟ يعني انا الله شلون بدي اعطيك البيت وابات في الشارع يعني بصير؟ لا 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 لا، عفوا يا جماعة لا تفهموني غلط، انا بس بدي البيت مشان مرتي واولادي يسترجعوا فيه ذكريات جدهم قالون الله يرحمه. قالون الله، انت ابوك اسمه قالون؟ جدو. انت ايش اسمك؟ تقلي طشط ايش؟ انا اسمي شالوم. ابني زاطون، ابوي قالون. ايوه قلت لي انت شالوم، ابوك اسمه؟ قالون. معناته عمك بيدون انت. شوف شالوم ابو قالون، انا رايي تنقشط من هون بلا ما اسف كف اشلفك على البلكون. لا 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 لا، عفوا يا جماعه لا تفهموني غلط، انا بس بدي البيت منشان مرتي تولد في بيت جدنا. لا بيت جدنا ولا؟ قصدي البيت اللي عدى عليه من زمان جدنا. ايه ما جدنا ما جدنا عمو، ايه ما جدك اساسا دخل لعنا على الحاره عمو، بحياتنا لا دخلنا حدا غريب ولا سمعنا انه في حدا دخل حارتنا عمو. نحن جماعة عرب اشو؟ عرب. لا منبيع ولا منأجر ولا مندخل حدا غريب. قل لي ليش بقى؟ ليه؟ نحن جماعة منحب الحرية. حوش عربي بنتفرفت فيها بقى بالصيفيات، يعني بنتفرفت، بتعرف شو نتفرفت؟ يعني بناخذ حريتنا عدم مؤاخذة. يعني بنشلح، نطلع بالزعابيط نحن. فما حلوة طاحت طالع بالزعبوط وواحد ينط له، بجوز نفهمها غلط هذاك الوقت شلون؟ لا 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 يا جماعة لا تفهموني غلط، أنا ما راح آخذ البيت ببلاش، أنا راح أدفع على كل ليلة من هون لوقت ما تولد مرتي هالليلة 200 نقشة. ليه؟ 300 نقشة. بالله. 400 نقشة. عم تمزح. 500 نقشة. لا خلص عاد زودت، شو مفكر نحن ما لنا شايفين مصاري؟ خلص 800 نقشة، 800 نقشة. 800 نقشة. ومع ذلك مو مشان المصاري، خلص مشان مرتك، مو مرتك، ايش ما نفكر نحن ما عندنا نخوة؟ لا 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 حبيبي، أنا ما بدي النخوة، أنا بدي الغرفة. حبيبي روح جيب ورقة وقلم حتى نعمل عقد. عقد ايش عمو؟ عقد ايش عمو؟ خلص حكينا كلمة، الواحد منين بحكي؟ ما بعرف ليش انتم منين بتحكوا؟ بيني منين بنحكي؟ خلاص لا تقول لي عقد وما عقد، روح جيب مرتك وتعمل سلامة. لك ايه يا عيني عليك يا ابو نضال، يا عيني عليك. ترى والله يا ابو نضال صدق اللي قال انه النخوة ما بتظهر الا عند المصايب. مزبوط، وخاصة عند ام نضال النخوة ما بتظهر الا عند المصايب، والمصاري يفضح ليشتك 800 ناقشة بالليل. ايه ما اخذنا منه شيء، ما شفت، ما اخذنا، معلش قلنا حرام. يخرب ديارك يا ابو نضال، والله لا صرت معكم. 800 نعشة بال اوف. صلي على النبي انت وياك. اوف. قل اعوذ برب الفلق، انت بالذات لا تحكي. يخرب ديارك لفاتنا لما اندفع له السعر. عم العالم بتصيب بعين، هذا بتصيب بعينتين. والله بزمانه بريجيت بنطرون ما اخذت هالسعر. من بريجيت باردو حجي؟ من بريجيت باردو؟ جاب عمك ابو نضال، مستقل بابو نضال. انت طلع لي على عمك ابو نضال على البحر ولبس لك المايو البكيني الشرعي هذا اللي هون. لهون ايه لهون. وكيلك الله عليه سيقان مثل حجلقلق يا زلمة. بعدين انا نيغ بروح على الهدية بحجز بالمرتجع. المرتجع الازرق. بغيب. لا يا شيخ ساكت، انت على اساس نسوانجي هنيك عم بتطلع علي؟ لا النظرة الأولى حلال يا أبو نضال، النظرة الأولى حلال، ايش بك؟ النظرة الأولى ايه؟ اولادي زعطون قالون بيدون. ايه شو هاد طب المصدق، ايه شو هاد؟ الله يعطيك العافية، زعطون شالون قال ما شاء الله. ايه فرقة ابو لطفي القرمان للراس العربي. لا ايه اولادك قرايبين قالون؟ والله مبين كلياتهم بلاستيك هدول. لا يا شيخ عم هزوا، ليش عم هزوا؟ لا ضيع اخذ لهم طريق، ضيع شوي. يا ام نضال جايب لك كم جالون وكم بيدون، حطيهم تحت الدرج. تعالوا تعالوا ابوي تعالوا، صغار طاول ولادك العادة طالعين تقاعد، زاطوم انت، جالون انت، حردون مبين او تشغل. وين هاي مرتك المسكينة الحبلة بدها تولد؟ بعرفكم مرتي شلومة. ما شاء الله. Bonjour. ابوس عرشي بجوز. دقيقة دقيقة يا ريت تعيديها، في عندنا واحد اختصاص بالحارة وما انتبه. Bonjour. وعليكم ال bonjour ورحمة الله في عرشه. انت الرغم ابوس ايديكم يا شباب، طولوا بالكم. و bonjour ينطح bonjour مع بونجورة ممسكة ومعطرة للأمورة. ولك أنا داخل على المداخل وطالع من بواري الصوبانة. ميرسي. الله يمرسني معك بأطرميز واحد ويكبسونا مخلل ويعسقيفة ينسونا سنة كبيسة أنا وأنت لحالنا. Hi. عليكم ال bye ورحمة الله في عرشه. دقيقة دقيقة ناخذ لها طريق كمان لمرتك. يا ابني ضل فوتي لجوا، جاي لعندي رفقاتي. لا تخافي، طالع على سقيفة جاي أنا. دي السلامة عليه وسلام، ما شاء الله سحلت انت العشرة. ولك شي مسحل يا زلمة. يا خيو ما شاء الله على الطول، ايش حمراء طويلة ايش وين؟ قوم قوم شيخ سيف قوم. ديروا بالكم ها، ترى هذا من اول دم بينته كذاب. ليش بقى؟ مرته ما يحب ليه، ما هو مبين عليها الحبل. ما ردت منك ابو عزو، ما ردت منك على اساس مثقف وبتقرا وعندك مكتبه. الله هي ما يحب ليه؟ والله العظيم ما يحب. لا تحلف على العظيم عمو، كل مرة بتحبل على تولة عمو. شلون يعني؟ يعني الطويلة اللهم عافينا اذا حبلة بتنفض طولها فوق، ما انا شايف الطولة ده. والله ما شاء الله. هدول بلاد برا لما بحبلوا كلهم طوال، كلهم حبلانات، لاني نحن عنا مو كلهم دواميق. صلاة يا محمد. عنا المرة بس حبلت كم حبلت هيك يا زلمة. مظبوط مظبوط. الله عليك يا جدي. عنا المرة العربية بس حبلت صارت مثل فاطمة الايدتين والجرتين يا زلمة. كبسة كبسة هيك تحت. خلصنا عيو، عايش مبسوطين على السوا عم تحكوا على سيرة الحبل. ليش نسيلك من سيرة الحبل سطيف؟ حبلان بزماناتك على الطول سطيف. لك لا حيو لا، بس كل ما تيجي على السيرة بتذكر وقت بتوحموا. عايش بتوحموا نسوانك انت؟ اي بعرف بدي توحموا على شغلات لا بتخطر لا على البال ولا على السيكام يا زلمة. لحق ابو نضال، لحق لحق. شو هيك شو هيك شو هيك؟ طلعوا شالوه. على اساس انت اولادك بس، شو هذول اللي دخلوا؟ اولاد اخوي بيدون. يا حرامي يا ابو نضال، ما لهم حدا غيري، وبعدها انت كريم. يا اخي ما اختلفنا يعني، كتروا العادة، ايش هالحكي هذا؟ منين الواحد بحكي؟ نسيت. ليش انتم منين بتحكوا؟ حق اكلهم وشربهم يعني على القليلة. خلص دخلهم 100 سلامه. اهم شيء ما تفهمني غلط. لا ولو 100 سلامه، بس لا ما تكترون حاج. ما شاء الله ما شاء الله، معلش نكسب ثوابهم هدول دراويش عم بقول ما لهم حدا. لا وين بدك توسع كل العالم هي؟ اذا عم بدخلوا 9 و9. زحمة زحمة صار زحمة. ابو نضال لخاي، ابو نضال. ايه؟ نحن مو جيران لخاي؟ ايه عيونا. ومو جار للجار؟ ايه. أخضعتك لله سبحانه وتعالى. لا اله الا الله، امرني. اذا صار عندك زحمة بشيل كتف عنك لعيونك. طول عمرك نشمي يا شيخ ساكت، يعني اذا تعبى البيت عندي وازدحم اجي انام عندك انا. انت ايه سايب فيك ابو نضال؟ ابعت لي شالومه ابوس ايديك، ابعت لي شالومه. هي الشالومه بنبعت لك اياها، امرك روح انبسط امرك. شو هدول كمان؟ شو هدول؟ انت وين شايفك انا؟ وين شايفك انا؟ طلعوا طلعوا شالوم. لا انت فعلا بينتك كذاب. ها؟ هدول شو كمان؟ ولك حرامي يا ابو نضال، حرام ولك هدول. بس ما تفهمني غلط. وين بس العادة ما في هم هم هم، من وين نجيب لكم اكل وشرب؟ خلص حاج حل عن زينة، ما عاد بقى فيها. ايه اذا ما عاد في انا من غير شيء عايف حالي خيو، الله يرضى عليكم، نزل لي اياهم كلهم لكن طلعوا، تنزلوا لك بيدونك. هو انا ماني طالع، اسمح لنا هيك، بس ما تفهمني غلط يا ابو نضال. لك مو طالع، يا عم فعلا انت كذاب، لك ومرتك طلعت ما حمله، لشو مالك طالع مفكر حالك جاي على ضيعه خربانة؟ علي الحلال بشتكيك لشرطي الحارات كلها. ولك روح خربط الدنيا، منو سائل عنك؟ قال منو سائل عني؟ يا غربي افندي، يا غربي افندي. اذا طبخنا جعيص شبعنا مرأة. غربي افندي. ولك شو مين عم يصرخ ولك؟ انا ابو نضال يا غربي افندي. الله لا يوفقك يا ابو نضال، دقيقة فيق من النوم بس والبس القميص. لك ما عندي مشكلة. ولك دقيقة لا البس البنطلون. ايش صار معه؟ لقطني السحاب. لا ايش صار كمان؟ فك اللقط. اخي بسرعة غربي افندي بسرعة. الله يا غربي افندي. شو بك؟ شو في؟ شو في؟ يا غربي افندي ايدي فوق شاطك. الله فوق شاطي هلا شو؟ في عندي مشكلة، اجى واحد غريب على الحارة على اساس مرته حبلة، طلع كذاب وعبالي البيت، اسمه شالوم. عجبك؟ والله. وين حطوه؟ اسمه شالوم، ما حدا شالوم، اسمه شالوم. ايه ايه عبالي البيت، قلت له اطلع ما بغى يطلع، لا يا اخي اطلع ما بغى يطلع، اطلع لك اطلع. ايه ما خايف انت؟ ما طلع، هو ما خاف كمان. ايه ايه على اساس شالوم لحاله، دخل شالوم ومعه شلاليمو. يفضح شلاليمو؟ ايه. هلا وين هو قاعد عندك بالبيت؟ بالبيت هو وشلاليمو. خلاص انت روح اقعد على الكازوزه واشرب قهوة، اقعد على القهوة واشرب كازوزه هلا انا. الله يوفقك يا غربي افندي. وين ابو لك سكرتون؟ شالوم شالوم. انت اقول لك سكرتون؟ ايوه. لك شو بتقعد في بيت ابو نضال حبيب القلب بزلة وما بيطلعوا لك؟ ايه كل شيء تمام غربي افندي، والخطه ماشية مثل ما رسمناها بالضبط. برافو عليك، برافو عليك يا شالوم، هيك بدي اياك، بدي اهل الحارة يعرفوا قيمتنا وقوتنا ويخافوا مننا، وكل ما قدرنا انا وانت نلعب فيهم اكثر، كل ما ضعفوا اكثر، وكل ما قوينا نحن اكثر. انت هذا اللي بيهمك، وانا اللي بيهمني مو بس اخذ غرفة في هالبيت، بيهمني اخذ البيت كله. مو بس البيت، بيهمني اخذ الحارة كلها. خذ حسبك. يلا يا غربي افندي، قوامة غربي افندي. بتطلع من بيتي بقى فرصة لك. امرك يا غربي افندي، بس تولد المرأة الله وكيلك. خلص حرام ظلمته يا ابني، قال بس مرته تفقس هو بيطلع. ايه خلص مو على كفالتك؟ خلص على كفالتي. دق على صدرك. وهي دقة على صدري مدلل. اتفضل. على راسي يا غربي افندي، تفضل تفضل يا شباب. شيخ ساكت. انحلت انحلت، تعال نفتة. بجي المسألة عندك ليالي المسجي. ايه تعال نحط انحلت، تعال نفتة. ايش نلعب؟ تريكس. لك تريكس بدها 4. ايه هاي مو وصل؟ يا ابو نضال راكبين. لا بيتك صار مثل شعبة التجديد وقت اللي بيصير السحل. لا خلص مو دق على صدره غربي افندي، خلص انت. ليه عايش عليه يعني؟ الله غربي يا فندي بقلعهم واحد واحد. ايه لك؟ حسبي الله ونعم الوكيل. بتعرف لقب نضال؟ خير. احسن واحد متدخلوا على بيتك كلهم شالوم. ليش؟ جايب شالومته معي تقبر عظامي، تقبر عظامي يا الشالومي انا. ما بتحسن. ايش هذا بضافة خريوش؟ العمى صاروا مثل برنامج على الباب يعرف عمر الشباب. العمى شباب طنطات. لا ايش كون كلكم عم تخضوا؟ ايش خفاقات حمص؟ لك الحق ابو نضال، حقلك ابوي، الشلالين ولادين الشلالين دخلوا لك كلهم على غرفة النوم تبعك. لك هي دغري خلص مو غربة يا فندي، ده على صدره ربع. لك دخلوا لك على حال الرمي. لك هي دخلوا والله ايش في بحال الرمي. لك الاحلى من هيك واحد خنفوس بتأنزع لك على التخت. مين فيني مين فيني غير مرتي؟ شو لك بتلعب على الصومانيا يا شيخ؟ لك شالوم! شالوم! ايش بك ما بعرف الحارة غير شالوم؟ يخرب ديارك يا ابن حرام، لك حنين عليكم اعطيناكم البيت، وصلت معك قرايبينك يدخلوا على غرفة النوم؟ ولك حرام يا ابو نضال، حرام بصراحة. إيه؟ انا اخلاقي ما بتسمح لي اقول لهم يطلعوا من غرفة النوم. لك هي عنا ما في اخلاق، ما في اخلاق، هي فيها دم، فيها دم. افتح لي انا بطالع الواحد واحد يلا. ايش علي؟ هي زعطان؟ زعطان؟ افتح الباب لعمك ابو نضال. افتح له زعطان، والله لا زعطمك انت ولا ابو عزه. عايش اللعب يا سطيف؟ على دلعونه. العش الورا الهاتية. ايش بو؟ كلها جويزة. مثل بعضه مثل بعضه. اشواص سطيف ماسك الورق بالمقلوب، اشواص شايفه كله معك 8 البسطون وشب السنك و4 دينار. لا تنوى لا تنوى. لا تنوى. اللعبة على عشاء فتيل الورق. لا يكون انت عم تطبق حتى الورق ما خلي من ايدك. نعم والله العظيم. فتيل الورق سطيف. انا اصلا عم بمزح معك، شو تنوى على ورقي؟ يلا بالي بالورق، يلا ديك. لا مش الحال. يلا. اللعبة على عشاء سطيف. عشاء بدك تخسر. تخسر يلا. لعب. ولك الطاولة هون سطيف، هون الطاولة. الله كانت هون تجابها لهون. خلص بدك لا تمشي. هولك سطيف هلا ابو نضال يجي سايب الشلاليم اتدخل يطالعون. الله بتشوف بقلعهم بخبطهم قتله بيطلعوا كل واحد منهم عباوي عباوي. لا يبوني غراضي ليش كبيتوني؟ علي يا اولاد، لا يفهمكم غلط. يا لطيف ابو نضال عم يطلع دم، ابو نضال عم يطلع دم يا لطيف. لك ايش هون ايش هون؟ قوموا قوموا يا شباب، طلعوني من بيتي، ضربوني طلعوني من بيتي. طلعوك؟ خسر لعيونك يا ابو نضال، لعيونك، اذا ما بقوم بحبس لك في قلبه لشالوم ما بكون انا سطيف اخو العوره. طول بالك بس يقطبه للشيخ ساكت هالقص، اخليه يغسل العشاء ويطلع من راسه شلون؟ الله هذا قص اشواص، قص له راسين اشواص. ايه هذا قص نينجا. لك الله وقتلك سطيف، لك الزلمه عم ينزف يا شيخ ساكت. ولك شايفه عم ينزف، هذا مو تار ابو نضال، هذا تار الحاره كلها، بس عطرقه هالطرنيبه على القص لسطيف اخليه يطلع من حفراته. واقف البزوغه بخسر، عم تلعب ورقتين ورقتين. هدول ورقتين؟ شايفك من الاول ورقتين ورقتين. خلاص طبعا شيلوا الورق واجمعوا لنا هذه الحاره مشان نعرف ايش بدنا نسوي. اجمعوا الحاره سطيف، اجمعوا الحاره يا اهل الحاره، اجمعوا يا اهل الحاره. خير ابو عزو، خير، ايش في؟ ولك منين الخير؟ اسمعوا يا شباب اسمعوا، ايش صاير؟ في واحد اسمه شهلوم دخل على بيت اخونا ابو نضال وكبه لبرا. ليه؟ وصار اخونا ابو نضال بالشارع برا. لازم نعمل شيء. عم تمزح. يا حبذا يا حبذا لو سفلتكم سفالا في هذا الوضع الصعيب، إذ ينبغي علينا في هذه المحنة النكراء أن نساوي شغلة ما، ولكن ضد من نساوي؟ ولماذا نساوي؟ إذا ينبغي عليكم جميعا أن تبحثوا لي على حدا أساوي له شيء ضده. خضور، الشغلة ما بدها فلسفة، بنعرفك أبوي مثقف، بكالوريا لهلا ما أخذت يوم، لفها برا. الله هيك بكالوريا قبل نحو الأمية ولا بعد؟ طيب أنا نعرفك أنا. ويا شباب يا شباب يا أخوي يا أبو عزو، إذا ناويين على هذا اللي اسمه شعلوم يلا عليهم. يلا يلا. اسمعوا شباب، قبل كل شيء لازم نعمل خطة سرية ونهجم على البيت ونطلعوا لشعلوم. شالوم وجماعته وارميهم بالبركة، صح يا شالوم؟ يا سيدي انت بالذات، انت بالذات بتحسن، ولك بعد ليش غيطت وقطع حيلك ولك؟ ما شغلتك؟ ولك ايش بكون؟ ايش في؟ ليش مكبرين الموضوع يعطينه اهمية؟ لك هن كم واحد فراطة ونحن ما شاء الله كتار، اذا كل واحد منا نفخ عليهم نفخة منطيرن، صح ولا لا؟ ايه يا سيدي بتطيرونا، ليش الكذب؟ اسمعوا شباب، انا عندي خطة جهنمية. يلا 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 على الخطة، يلا على الخطة، عشواص سطيف الخطة هون مو هوني. يعني سطيف. هلا هون الخطة؟ هي الخطة. الكرمة هون انا شايفها اوضح كانت. شوفوا شباب، كل واحد مننا راح يهجم من طرف بيته. ايوه. ابو الهول من طرف الدار، وانا من طرف التلة، وابو قروش من طرف الساقية. ايه طول بالك. وهيك يا شباب وبهجمة وحدة منطالع شالوم وجماعته لبرات البيت. ولك بس من هون من قدام البيت ما في حدا رح يهجم. والله مزبوط، مين بده يهجم من هون من قدام البيت؟ انا بهجم، انا بهجم. لك لا الصيف انت مجموعة ابو نضال، ما ضل حدا غير شيخ ساكت وخضور. انا جنب خضور. يا عيب الشوم عليكم، ولك ليش ما عم توافقوا مع رفقاتكم الشباب على الخطة؟ ولك شلون بدكم تغلبوني إذا ما كنتم موافقين الشباب على الخطة؟ خيو الشباب كلهم موافقين، خلص عندي. انت ايش لك على ادخل على بيتنا ولا لا؟ ولك شلون تشتري على انا واحد منكم وفيكم، انا واحد من اهل الحارة. يا سيدي مالك من اهل هالحارة، وعلى الله تسد وتليس وتنقرب جوات بيتك عشان يجوا الشباب يهجموا عليك. ايه يعني خلاص قررتوا تهجموا علي؟ ايش علي؟ انا داخل لجوا، ايه بس لا تتاخروا. سلام. ضرب الصد معك يا ابو العز، خلينا في المهم. يلا يا شباب. يا شباب. ايه يا اخوي، انتوا جاهزين؟ جاهزين يلا. انا تفصيل نعمل اي جاهز. شباب ترى ما بدي اوصيكم، ها اهم شيء يا شباب انه نتسلح بالايمان والعقيدة والروح المعنوية العالية. اخوي ابو عزو. نعم. قلت تتسلح بايمان؟ مكان؟ انا بدي اتسلح بسعاد. ابو عزو، ابو عزو. نعم. لك يا ابو عزو. ايه؟ هلا بالايمان والعقيدة والروح المعنوية العالية بدنا نطالع شالوم برات بيت اخونا ابو نضال. بالايمان والعقيدة والروح المعنوية العالية بدنا ندخل على الحرب مع شالوم. يعني ما منا شحاطه، ما منا عصاية، ما منا سكينة ندقوا فيها لشالوم. ولك لعيون الشباب، وانا ابو الهول عبد الهول رايح على البيت اجيب لكم كم عصاية نكسر فيها راس شالوم ونطلعه من الحارة. قولوا وراي. وراي. طول بالكم لسه ما قلت شيء. انا بقول لكم يلا يا شباب قولوا وراي. وراي. خذ عصاي. يلا يلا يا شباب قولوا يلا. يا شالوم اطلع اطلع. يا شالوم اطلع اطلع. بيت اخونا ما بنباع. بيت اخونا ما بنباع. ابو نضال ولا تهتم. ابو نضال ولا تهتم. انتوا روحوا انا بتم. هبينا هبينا هبة بدو بنزعة السوار، وسيوفنا كلها صدق وسوارنا فخار. الحرب ما هي لعب ولا هي ضربة جار. معقول معقول سيف الخشب يواجه الطيار. يا ويلي يا ويلي. يوسف، لك يوسف خلصني بقى. ما بدي ما بدي بدي هالقرقر. شو بدها خيا؟ لك عاج ما تاكل حاج، لسه كل ما بقول له خلص لي الشغل بقول لي بدي ايش عرفتي شو هذا اسمه؟ هالقرقر هي. يا انا اصلي ان شاء الله. لك لسه بتقول لي شو بالشغل؟ كله ما في زباين هون. لك ايه منين بده يجينا زبون؟ منين بده يجينا زبون اذا الشباب امبارح اكلوا اكله دق ودوس من هذا اللي اجى على الحارة؟ لك صحيح ايش اسمه هذا اللي اجى على الحارة؟ شاطوف. شاطوف؟ لا لا، شالوم شالوم. ايه شالوم؟ إيه بس والله غريبة يا لولو، كيف هالحارة كلهم ما قدروا يغلبوه؟ يعني لحالي إذا قعدت فوق بعمله مثل البيتزا. إيه بعرف بعرف. اي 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 اي. طلوا حبابنا طلوا نسم يا هوا. اي اي. طلوا حبابنا طبوا والديك صارت دجاجة. يا ريتك شخصيتك شد حالك. سندني ولاك برميل، سندني بلا ما افسيك ولاك. ايوه ايوه. يا حاج بقى شيخ ساكت، كنتوا تفرجونا رجولتكم امبارح قدام شالوم. اخ بس لو ما كنتي مرة وحلوة وبس حل لما بشوفك لطرقتك صواب بالعصاية هلا على راسك عبيت لك وجهك دمه ليك. يا زاخي ما بتحسدوا غير على الحريم. خرجي وليك. اطمني خيتو، حتى الحريم ما بنحسد عليهم. شو هاد؟ سندني يا ابو حسن، سندني. لك انا موروش انا جنبي. شيخ ساكت. لك ليش كل هالشي صار فيكم؟ ليش كل هالشي صار فينا؟ كلها من ابو عزو، الله يصلحك يا ابو عزو. شو ابو عزو؟ ابو عزو لازم نتسلح بالايمان والعقيدة والروح المعنوية العالية. إيه كويسات هدول. إيه لقيت ثلاثة ثقال علي انا، شلون بدي اشيلهم مع العصاية؟ إيه؟ قلت يا ولد شيل وحده بس لحالها. إيه؟ قلت اتسلح بالعقيدة. اشتريت لك جوالين سكر ونص كيلو ملح الليمون. وخليت لك نسواني الأربعة يطبخوا لك حلة عقيدة غير شكل. شلنا السداج من البلاط ويدعكوا لك بهالعقيدة عم بقول لك. ودهنت حالي عقيدة من فوق لتحت، وشلت لك العصاية، فتحت باب بيت أبو نضال وهجمت على الشلاليم وأنا ملزق في العقيدة وعم بقول الله أكبر. من أول صواب انكسر راسي. مو العصاية لزقانة بالعقيدة؟ طلع لزقت في راسي، كسرت العصاية على راسي. الشلاليم ولاد الحرام عاينوني شافوني ملزق بالعقيدة، ما بقى حدا يقرب علي. عشان ما يلتزقوا فيني، كلهم من بعيد لبعيد يسمعني ويلتزق فيني بقى. اللي يضربني بكرسي يلتزق فيني، يضربني بطنجرة يلتزق فيني، واحد ضربني بمكوي حامي التزقت فيني. صرت لك مثل معرض الادوات المنزلية. عامل هيك عم بقول لك. اكلت قتل، اكلت قتل، اكلت قتل، اختنقت لك راي اموت. رفعت راسي للسما، بتعرفي انا ابن جدود. قلت مالي غيرك يا رب، صرخت لك هذاك الصوت مدد. الله اكبر. ايه وجاك المدد؟ جبلاك بعم عيونك اين مدد؟ تقولي طاقة جهنم وانفتحت من فوق راسي. ايش ينزل نار، ايش ينزل خشب محروق، ولك خشب محروق ينزل من السقف منين؟ لهلا متوك عقلي، منين ينزل الخشب اللي عم يحترق مع علي؟ خشبة هيك بيجي قدها عم تحترق، صايرة مثل الجمر، لزقت في ظهري بقى. عقيدة وجاه نار بقى، وشمي ريحة السكر المحروق عم بقول لي. بعدين صارت تحس تحس، وصلت للحمي يابا. بلشت اتدوع، بدي مي، شلحت حالي على الحمام قلت بطفي حالي. باب الحمام مسكر، الزقت في الباب بقى. خشب واجا عقيدة بقى. فتحنا انا والباب سوا. شالومي جوا عم تتغسل كيف. لسه عمال حاط افتح عيوني اشوفها. بنت الحرام صفقتني بالطاسه عجبيني، شلفتني برات الحمام. شالومي بن حرام عم استناني برات الحمام، يطوني بقفراسي اتسكر انا والباب، تطاني بجبيني انفتح انا والباب، صرت بالطاط البيبون انا والباب عبالي. طيب يا شيخ ساكت، شلون شالوم يخبطك وما يلزق فيك؟ ابن الحرام حيزبة عم بضربني بمقلاية تيفال لا تلصق ابدا. اكلت قتل 4 ساعات لوقت ما طرنا اثنيناتنا لبرا. ايه نيالو طاروا لبرا هو وشالومي. انا وشالومي اشواص، انا وباب الحمام اشواص، وبركوا نسواني الاربعة يفكفكوا هالباب من على جسمي. لسه مفصلتين على القناة بخاصرتي وكيلك الله. وانت يا ابو قروش لك ما شفتك جوا طاول جوا وتشاف. اخ يا شيخ ساكت. يا ايوه انا قلت لحالي اتسلح بالايمان احسن شيء. ايه احسن لك من عقيدي، انا تسلحت بالعقيدة اكلت هوا يا زلمة. دقيت لك سدادة الصلاة تحت اباطي. ايوه. ونقيت لك عصاي طولها 3 امتار و95 سم. كويسة. ودخلت لجوا. يا عيني عليك. وهجموا علي الشلاليت. ايه؟ اول خبطه بالعصاي انكسر عصي. يا لطيف. ثاني خبطه انكسرت العصاي. انا عصايتي من اول خبطه انكسرت. وهجم علي الشلاليت، قلت ما بدها، فرضت لك سدادة الصلاة واقمت الصلاة. الله اكبر. الله اكبر. ايه بالشلالين كلهم تمسمروا براضيهم. كويسة. ما حدا يقرب علي. يا عيني عليك. قلت انتصرنا. ركعت، رفعت راسي، لعملك لسه ما حليتهم. يا عيني عليك. ايوه. وسجدت. ايه؟ ولك قصة. سجدت وعينك ما تشوف الا النور. ولك ايش صار بعد ما سجدت؟ أمة شالوم كلها سجدت فوقي. يا لطيف. وعلى خبط، هون بوجعك وهون ما بوجعك، ولك كل واحد طول شحيطة. أنا صرت هيك أضرب على الركب، هيك على مستواي على الركب. وفجأة يا شيخ ساكت. ايه؟ الشلالين كلهم بعدوا عني. ليش بعدوا؟ طلعت لفوق ولا واحد نازل عم يؤذي الأذل. خشبة؟ لك لا، بني آدم، بني آدم. بني آدم عم بحترق؟ ايه عم بحترق، عم بلهب لهب عم بقول لك. قلت هرب مثل ما هربوا. ايه؟ ما حسنت. بتعرفي ليش ما حسنت؟ ليش؟ كان لزقان بالعقيدة الأخ بالأرض. إيه مو حضرتك ما عم تشوف إلا عبيت عقيدة؟ المهم يا شيخ ساكت صرت مثل الزنبلك، كل ما ارفع حالي ارجع انط، مطيتها بقول لك مطيتها. صرت تمط مط. إيه؟ بتعرفي ليش صار يمط؟ ليش؟ لأنه مكتر لها من حليمون أنا. وهذا ابن الحرام ما لا يخبط غير فوق راسي. يا لطيف. غرز وجهي بالبلاط، 4 أيام وأنا بطالع وجهي من البلاط. يا لطيف. لا اشبع سطيف. لا اشبع. لا لا. انا عم لاقي اجره، عم دور على اجره. لك سطيف. لك سطيف. لك سطيف. لك بارك عليه، بارك عليه. حبايب والله. اللي عم اشتقت لك. لك وين رحتي يا سعداني بديارك؟ بالي سبقتيني على البيت. راسي منيح لا قلت لي اياها. راسي يا ابو ايش بالله؟ ابو زكور. راسي يا ابو فاتح. ولك سطيف، انت اطول واحد واقوى واحد فينا، ليش هيك مكسر راسك وايديك؟ انا ما عم اتمزح ابدا. جد دخلت ما عم اتمزح، اخذت العصاية ودخلت. ولك قصة؟ ما صار شيء، اول صوب خبطته بالعصايه انكسرت العصاية. وانا عصايتي انكسرت اول صوب. وانا عصايتي كسرت اول صوب. المهم يا شباب انكسرت العصاية، ليش اضرب؟ صرت اخبطها يمين يسار، تعبت. دور لي على شيء اضرب فيه، لقيت عزيق مسنوده شيء عصاية على الحيط لونها اخضر، دقيت في العصاية وقعدت تنخبط. كويس. ايه صرت اخبط فيها يمين ويسار وهيك هيو هلكتهم بقول لك فيها. ايه بس اللي جوزني انه اخبط واحد من جماعتهم، اسمع صوت واحد من جماعتنا. لا اضرب واحد ما بعرفه، اسمع ولوين واحد بعرفه. إيه؟ وبعد كل صواب اضربه بالعصايه الخضراء اسمع اي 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 وشعارات وهتافات وخطابات. اخ يا عم العصاي يا اخلص يا عوض. نفس الصوت يا ابو عيون حمص وحده بحمص وحده بحمص. انه ما بعد عصاية الدنيا تضرب فيها غير العمل. اجي معصبني عصاية بموتها. ولك اشواس سطيف، ولك ماسك خضور وعم تضرب فيه بدل العصاية. ولك يا بني ادم ما حسيت انه اللي بايدك انسان مو عصاية؟ معناها هذا خضور كان مرتكي على الحيط وانا ها ها لا يا بابا مش العصاية اللي عم تحكي. لك اخبط الواحد العصاي الاقي العصاية بدي بدك من ايدي العصاية ويلا بدي اياها عصاية الثانية 44 يا زلمة. المهم راحت العصاية ورجعت اخبط بايدي واجري. ايه فجأة اجاني هيك كومة حجار هيك عم اقول لك طبشوني كشة حجار هيك على عيوني عموني عمي. حجر؟ ايه. ولك اين ابن حرام بهالعتمه عم يضرب حجر؟ اين ابن حرام؟ لك انا ما قلت انه عم بضربه حجر، انه ما ضربني غير على عيوني، كثير عيوني ناقصه. يا لطيف. وهو خبطني هدف الصوب على عيوني بالحجار وانا وش انقطع الانسان، ما بقى في انسان طويل. وقت اللي رجع البس طلعت هيك شفت لك سيبه طويلة مثل برج يا زلمة. سيبه؟ ايه سيبه طويلة هيك عم تقتل نار مثل قز الليل يا معلم. حواليها الشلاليم هدول عم طلعوا لفوق مبسوطين مكيفين عم بضحك عم بقول لك. إيه؟ قلت اجت لحالها بحمي حالي فاروق، بخبط هالسيبه هي بفرط عليهم بيحترقوا كلياتهم. حميت لك حالي على قد الله ما يعطيني من قوة، وهجمت وانا هاجم اشيل اجري وتلزق. يخبط يا الارض اللي عم تلزق. لوقت ما وصلت على السيبه كان انهزموا الشلاليم، حطيتها تحمل السيبه ما اجيب لك الا واحد هاوي هو نازل من فوق لتحت عباوي عاوي ومصيح. الله لا يوفقك يا ابن الحرام. مزبوط ايش عرفك؟ معناتها انت اللي دفشت السيبه وخليتني اقع من فوق لتحت. بعدني كنت متقزع فوق السيبه، ايش عم تسوي يا ترى زين؟ شو ايش عم بساوي؟ كنت عم بحارب. من فوق؟ من فوق. وش طالعك على السيبه لفوق؟ مو على بهزه. ليش بقى؟ قال لازم نتسلح بالايمان والعقيدة والروح المعدنية العالية. انا تسلحت بالعقيدة واكلت هوا. وانا تسلحت بالايمان واكلت هوا. وانا لحتى اتسلح بالراموسه اميني ما بيقطع حياتك. انا قلت حالي ما بقي غير الروح المعدنية العالية. ايوه. انا مو قصير، شلون بدها تصير روحي عالية؟ رحت عند ابن اختي بيشتغل مدهن. ايه، استعرت من عنده سيبه طويلة عالية ارتفاع 4 امتار. معدنية معدنية؟ ما لقيت معدنية، اخذت خشبيه. اصبح صارت روحك الخشبية عالية هيك انت. ايه بس المهم عالية. ايوه. وطلعت لكم على السيبه لفوق فوق 4 امتار. كويسة. صرت فوق بقى وبلشت من اول صواب بالعصاي، انكسرت العصاي. وانا عصايتي انكسرت من اول صواب. وانا عصايتي انكسرت اول صواب. وانا انكسر معي خرطوم من اول صواب. بس انا حاسب حسابي اسطى. شلون حاسب حسابك؟ جاي على الحرب وما حاسب حسابي، جايب معي شوال ملان حجار. ملان ايه؟ حجار حجار حجار. ايه وحجار وينك مبوزات؟ حجار صوان صوان. طلعت لكم الشوال لفوق، حطيت الشوال وبركت هيك، شعلت سيكاره بالعتمه، اطلع الاقي عيون عم تلمع وسنين واضرب اضرب. الله يكسر ايديك فوق تعبك. انه انت كنت عم تضرب على الحجار، الله يعطيك العافية. ليش انت كنت عم تصيبها؟ لا انت كنت عم تصيبني انا، اخي الحجر من هون الله يجيك في عيني. اخي من يخرب دارك، انت معنا ولا معهم؟ لك انا معكم معكم، انا معكم. انت معنا؟ ايه انا معهم كنت. عم بقول لحالي شلون صاير صياد؟ لك اطلع هون بالعتمه ما في شيء، قلت معلش اضرب اضرب الحجر، الاقي واحد راكد هيك عم اطلع هون ما في حدا، اضرب اضرب يركض يركض يستقوم. انا اقول حرام الحدا يروح على الفاضي. يا ولد. ايوه ولا وحده راحت على الفاضي. المهم يا شباب خلصوا الحجار. ايه؟ قاموا الشلالين صاروا يطلعوا لي على السيبه. يطلعوا لك؟ انا مو فوق، يطلعوا لي لفوق. ايوه. انا ايش دخل ما في حجار؟ صرت ارفس ارفسهم، ارجع لك ارجع لك ارفس بجري. خلصوا الرفسات. انحلت. قاموا الشلالين بطلوا يطلعوا لي لفوق. معناته خافوا منك؟ انا هيك حسبت. لك ما تاري اولاد الحرام عاينوا السيبه وعرفوا انه السيبه خشب. ايه؟ الله لا يوفقك يا ابن اختي على هالمصلحه. ضروري يشتغل مدهن. السيبه شبعانه لك وتنر ونفط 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 الله شعله ونفطت لفوق. انا مو فوق، نفطت معه. لبيت صرت قص الليلة قصلت. طلعت هيك ولا جاي واحد من بعيد هاجم مثل الدور هيك، هجم على السيبه ودفش الصواب. ايه نحن وحده فرقتك. بس طلعت هيك السيبه بدها تروح على الخلا. وين بدها تروح؟ بدها تروح على الخلا. انت وين خليتها تروح؟ لا انا ما وين تروح على الخلا؟ قلت لحالي خلا. خسلة. ايوه. طلعت هيك على يمينا لقيت واحد ملزوم باب الحمام عم بروح وبيجي عم بروح وبيجي عم بروح وبيجي. هذا مو عم بروح وبيجي، قلت اكيد هذا شالهم مو بهزوا هن. قلت يا ولد ما تروح على الخلا، بحركة لولبيه شيخ ساكت من راس السيبه عملت له هيك باجري. يا واحد على وجهه. الله لا يوفقك يا ابن الحرام، بطاقة جهنم اللي فتحت من فوق راسي سيبها تبع تحت. عم بقول وين شايف هالوجه؟ ايش عرفني؟ المهم يا شباب بقيت انا لحالي فوق. ايوه. معلق فوق. طلعت تحت لقيت لكم كومة شلالين متجمعين حوالي شالوم صغير. ايش عاملين؟ ساجدين، ساجدين كلهم هيك متجمعين وساجدين حوالي شالوم صغير هيك قده، وساجدين ما عم بحكوا ولا كلمة. قلت يا عم نضال ما راح تموت رخيص، فجر حالك يا عم نضال، فجر حالك. صحت لكم صوت مثل الزعقة، يا كلهم بعدوا هربوا الا هالبهيم. لأن انهزم يا بهيم، انهزم ما خاف وطبش فوق. الله لا يوفقك يا ابن الحرام، بقى انت الطبش فوقي. عم بقول وين شايف هالبلاطة؟ ليش انت اللي كنت تحت؟ ايه شفت شلون جاي من فوق؟ ايه لك الله لا يعطينا العافية، الله لا يعطينا العافية. بأكيد عم نضرب ببعضنا وجماعة شالوم عم يضحكوا علينا معناتها. بس كيفني عم بقول لك. ولك انتصرنا ولا انكسرنا؟ ولك انكسرنا، انتهى ابو فطاسنا. بس ما هي صدفة غريبة يا شباب شو؟ ان العصي تبعاتنا كلياتنا تنكسر من اول صواب. صحيح والله. شلون ايش الصدفة هي؟ يا عم شلون؟ السلام عليكم. اهلين ابو عايدة. اهلين ابو معدنية عالية. لك عقولكم يا شباب، عرفت لكم سر العصي اللي عم تنكسر من اول صواب. وش هو؟ لك تاري الحق كله على هالمنظوم ابو الهول. ليش ما؟ رايح جايبه من عند عمه ابو مرته الباشا، يعني مقصوده شيخ سيكت مقصوده. وانت السادة ما هي مقصوده، هي خيانة معناتها ابو عزوز. ندخل على حرب بعصي مصيفه بتنكسر من اول صواب. والله يا شيخ سيكت خيانة، وانا بدي اصرخ له واحط معه حد لهالمساله. ولك نصرخ له كل يوم يا ابو الهول، ابو الهول، يا خاين يا ابو الهول. ايش في؟ ايش في؟ لك شلون هيك لك منظوم؟ لك شلون تعطينا عصي تعبانة ها؟ شلون بتجينا من عند عمك ابو مرتك وقرايبه غربي افندي؟ لك يا شباب لا تظلموني، ايش بيطلع بايدي؟ شلون ايش بيطلع بايدك؟ لك مثلي مثلكم، وانا عصايتي انكسرت من اول ضربه. اما اتاري وقت رحت اجيب العصي من البيت، مرتي نازك وابوها الباشا وغربي افندي مبدلين العصي وانا مالي خبر. قلت لك خيانة، خيانة، غربي افندي مبدل العصي. لا تضل خروق، لا تضل خروق. ولك لايمت لك ابو الهول؟ لايمت بدك تضل هيك اه؟ ما بكفي انه مرتك وابوها الباشا وقرايبه غربي افندي عم يتحكموا فيك، ولك بدك اياهم يتحكموا فينا كمان؟ ولك لايمت لايمت؟ لايمت بدك تضل هيك؟ صارت 10:15. لك يا شباب لا تجوروا علي، ايش بيطلع بايدي اساوي لا اساوي. ما بيعرف ايش بيسوي. يخرب ديارك. ايه روح طلعه وصير رجال مرة واحدة بحياتك. لك انا من انت طلع، انا ابو النضال، ابو النضال انا. الله الله. انا رايح يا شباب، بس رح تسمعوا ابو الهول ايش رح يساوي. قال ايش رح يساوي؟ ديرو ساوي وتعا. ايدي ساوي، ديرو يغسل لها اجريها لمرته ما صار. هلا تفرجوا. يا ابو عزام، ابو عزام، عزام في خلو غرب من هدول. ابو عزام شو اشتريت المسجلة معلم؟ شو اشتريت مسجلة؟ ابو نضال عيفه انا بتفاهم معه. منو هدول؟ منو هدول؟ باين عليه غريب. غريب والله الحكي. Hello. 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 Welcome. Welcome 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 welcome. Hello. I am ابو عزو. Welcome. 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 ايش ابو عزام؟ عزو؟ كني بتعرفهم؟ والله ما بعرفه. لا بتعرفهم ووعدهم. لا لا عم تقول له، عم تقول له welcome لهلا، welcome لهلا. لك عم بقول له اهلا وسهلا بالاجنبي، welcome. Welcome يا ابو عزام، عزو ما بيعرفوا عربي؟ اجانب هدول يا ابو قروش، هدول اجانب ما بيعرفوا ولا حرف عربي. ما بيعرفوا عربي يعني؟ ولا حرف. ايه. لا تقول لك، تقول لك مو عيبوا لك، هيعورة ولك، عيبوا لك، هيعورة طالع شبابس. عيب يا ابو نضال، عيب اجانب. لا خاي، no عربي، no عربي، no عربي، no عربي، no عربي، no عربي. اصبح فلافل. ايه. My name، my name من امبارح لهلا. My name من امبارح لهلا. نعسان نعسان. ايه welcome welcome welcome. لا قول له، قول له يا welcome، يا welcome من الله. ايه ايه. فرج. I am ابو كروش. What? شو؟ What? What ولا was؟ I am ابو كروش، no عربي؟ No عربي. لك ارجع هيك بلاقي بعض عيونك، ابوس ربك انتي. الله هدول ما بعرفوا عربي طوي ولا كلمة. لك يا صهيب سواح اجانب منين بيعرفوا عربي يعني؟ ايش العلاقة الاجانب ما بيعرفوا عربي؟ طبعا ما بيعرفوا. هذول كلها هذا اجانب اللي لبس بنطلون مسكين. لكن اجنبي سائح، هذا سائح. جاي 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 انا بحكي معه، انا بحكي معه. سائح ترمي. يا صهيب الله يرضى عليك لا تخبص بالحكي. ها لا ما بقى انا مر مر بالاجنبي، مر علقه ما ضل حد كثير حد انا. خيو بتعرف لغات؟ لا ما الله بتشوف. مر. مرحبا ماستر. ايش يا ماستر؟ ماستر بدنا بيقولوا لبعضهم اهلين ماستر، مو كلهم جدبان. ايوه ايوه ماسترين طيب. ايوه ايوه احكي كمان، احكي معه. ايه thank you thank you. لا راسي شبعانين والله. ليش ايش قال لك؟ ايش قال لك؟ قال لي بتاكلوا، عم بقول له لا شبعانين. عيب جمال عنا الدناي راسنا اخذنا وجه. لا ايه لا إيه؟ راسي حيو. I am donkey. Good good. كيف قلت له شلونك يعني؟ قال لي good. كيف بقول لك؟ ما شاء الله شو بتعرف لغات؟ طيب مرة انا كثير مرة بقول لك. خيو خيو عرفوا على اسمك مشان تصيروا رفقة. ايوه اسمع اسمه. محسوبك سطيف. قول له my name، my name. لا انت my name هو name. ايوه my name سطيف. يعني ما my name مكان هذا. ما فهم ما فهم، انا بوضح له اياه. وضح له اياه، ايه حرام. ما بيعرف اجنبي كني هذا. ما بيعرف اي. ايوه فيلم فيلم كلمة واحدة. هو هو انا اسمي فيلم بعد ما تكت المي شطيف. 500 واحد فهموها، انت ما فهمتها ما بعرف. لا عربي لا عربي. يا عم طاول طشم طاول. ايش حاج مولوش عم تمزحوا معنا بزو؟ ليش عم نمزح معك؟ معقولة معقولة ما بتعرف عربي؟ اجنبي منين بيعرف عربي؟ برا ما بتعرف عربي؟ لا عربي. ليش له قد الجحش لا ما يضربك؟ طلع شواربك. لك عيب يا ابو نضال عيب. لا طلع عيب، حاج ما اطلع من الباب، ابني عمره سنتين بلبل بالعربي. فرج عمره. لك ما سمع وجهك انت راس كثير طولي ما بتعرف تحكي عربي؟ ابنه عمره سنتين حفظان كل المسبات. ايه عيب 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 عيب، يعني ما في no عربي no عربي؟ No عربي. ما معه يعني ما في no عربي no عربي طاول no عربي؟ No عربي. هلا بدك تعلم وليك علمه صغير. يعني هلا انت عم تقول لي no عربي no عربي؟ No عربي. ما معقول no عربي no عربي؟ لك بجرب no عربي. بدي لطش. ايوه بيجي حاله. Please. Okay. أنا بدي واحد يجي يصورني أنا وجوزتي قدام قهوة. شو خيتو شو خيتو؟ أنا بدي واحد يجي يصورني أنا وجوزتي قدام قهوة. ناوليني الكاميرا أبوسك وأبوس جوزتك أنا. تعي أنا عم بصورك لحالي هيك بلا كاميرا بصورك أنا. ايه مثل هودي لا لا عم تخاف منك عم تخجل ما تعري لك هذا ما تخجلي منه، شيخ ساكت صار جوزك. ايوه هودي يعني. لحظة حبيبي لحظة. لحظة ايش بدي؟ أنا كمان بدي واحد يجي يتصور معه. بدها واحد بيناتنا يتصور معه. تعال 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 روح صور روح صور. يوم على الله، تعالوا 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 ابوس الله. روح روح يلا تعال نتصور مع الحريم. لا تعال صيف صيف يا صيف. لا بده الوجه ما بده القفا. تعال صيف وقف هون جنبي. لا بيجوا رجع هيك رجع هيك ابو عزو. لا رجع مبسوطين نحن على الوقفة. لو تشرخت تشرخت كاميرتك يفضح كاميرتك. خيو معلم منا مستعجلين على الوقفة مبسوطين نحن. روح في مصلح حريم بالحاره هون، روح صلحوا. ما عنده ما عنده ما عنده. بعت على هونغ كونغ. ايوه ايوه قال لهنيك. ايه ما لنا مستعجلين نحن. استنى استنى. مبسوطين. لزوا يا شباب مشان نطلع لزوا لزوا مشان نطلع بالكابر. اجي لا لا لز لز هيك لز طويل، بدي لز قصير انا. قرب لهون ايوه خيو عدلنا عدلنا مشان ناخذ بوز، مشان ناخذ بوز. لا بلا بوز بلا بوز نبرد ولو. لا لا بوز هذا بسموه يعني مشان ابوز وجهك انا. عدوا ليك. Okay Okay. 1 1 2 2 3. في في وجهك يا بلاوي. 3 هي. ان شاء الله فيها العافية يا شباب. فيها العافية. Okay thank you thank you. نحن لازم نروح. شو خيو؟ نحن لازم نروح. انت بدك تروح ونحن ما خرجين واحد مؤاخذة. خلص شوفي خيتو، نحن عندنا حق الضيف 3 ايام بلياليون. اجوا خيتو لياليون. ما بصير ما بصير شخصين هدول مستعجلين ما مع بعض يا اخي، شو عم تقول 3 ايام لياليون؟ راعيهم يا اخي بلا الايام، 3 لياليون. يا لياليون ايش رايك خانو؟ بس يا لياليون. No thank you، نحن لازم بيروح بنام. بينام باوتيل. اوتيل ايش خانم؟ بيوتنا كلها فاضية وتنامي باوتيل، اوتيلاتنا كلها فسفس وبق وبرغش وقضية حكوكه بقى. عندي البيت فاضي ما في غير بقايه وحده وكيلك الله، ايش رايك؟ okay ممكن انا ومدام بفكر بنتي لعندك. yes. قالوا لك ايه؟ ايه انت اذا شايفيك ابو دكه اترك المدام عنا وروح انت، انا بدورك، انا بدورك بكره. امي حنام ومرته خاتو. يلا حبيباتي يلا لهون. الله لا يوفقكم، طلعوا من جماعة شالو حرام ومرته في زون. الله يخرب دياركم، لك نحن عم نرحب فيهم كمان. لك الله لا يشبعكم، ايه لك شفتوا وحده اوام فلسطين وانت يا شيخ ساكت ما بيطلع دودة كل وقت بتشوف فروجه. رح بطلع بطلع. هيو انا بحب النسوان يطلع بايدي، بس ما لحالي فرطت طلع هداك لزقان عم لحمس على الحيط. الله لك ابوش لك تعال. هلا ولا بلاطة ها اوام فرطت؟ ابو نضال انا ما فرطت. لا فرطت. انا ما فرطت. لكن انا فرطت شخصيتي عليهم. هذا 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 اول طول عمره اجواز، اول مرة بزبطوا عيونه. لا ما اول مرة، اول مرة بشوف واحد عم صور بالمسجله. مسجل ايش مسجل؟ مرحبا يا شباب. بس صرت رجال بنرد السلام عليك. لك لا، ايش هالاستقبال؟ هذا ما هو استقبال، هذا عرس نسوان. ما بدكم تباركوا لي؟ عليش نبارك لك؟ صرت تستعمل اوريس تبيض اكثر الغسيل. يا رب دخيلك بابا فيني. خلصت منها وطلعتها والله العظيم. ما بصدق انا. بالثلاثة. ليش بثلاثة؟ الساعة 2 ايش كان عندها؟ ابو نضال صرت عصفور طيار لروحي. ابو الهول يعني هلا المرأة طلعت من عصمتها؟ طلعت من عصمتي، دخلت على عصمتي انا. هلا صرت رجال؟ مو هيك يا ابو الهول؟ ليه حاطيني لهون كمان؟ رجال غصب عن اللي خلفوكي. خلفوكي؟ لك الحق مو عليك، الحق علي انا اللي سويتك خلق بعد ما كنت شقفة فلاح. ايش مو الفلاح يامو؟ عجبلونا الفلاح، ما كنتوا متوا من الجوع؟ ليش وين راح ابوي الباشا؟ ما بعرف وين عم لقلق ابوك الباشا. لولا هلا كنت جنوك الكلاب. فشرتي وليه؟ الوسخ اللي بكبه بشبع اهلك وعشيرتك. ايه الوسخ اللي بكبه بشبع اهلك وعشيرتك، كب لنا شوية وسخ ميت من الجوع. الله. لك ابو بريس والله مصيرك ترجع تبوس اجري بكره بتشوف. يبلاكي بكسر اجرك، ومشان ايش ارجع؟ مشان اضل تحت رحمتك ورحمة ابوك الباشا وغربي افندي؟ شوفي وليك يكون بعلمك كمان الدرب القبل اللي اخذتوه مني وعم تمصوا منه دم الناس بالروحه والرجعه راح ارجعه. طيب ابو الهول. وانت ابو الهول والله وليه؟ الدرب راح ارجعه، يعني راح ارجعه. والله ما بعرف. هلا انت هذا الحكي؟ انت غربي افندي وابوي الباشا. روحي ابوي روحي، انت وابوك الباشا وغربي الزفت ب60 جهنم، روحي. بروح بس ما بكون نازك خانم يا ابو الهول اذا ما ربيتك ذاتك، صار لك زمان ما اكلتك. روحي يا ابوي روحي، واعلى ما بخيركم اركبوا، ويبقى سلميلي على الباشا. سلميلي على الباشا وحطي على راسك باشا. ابو الهول خلينا بموضوع الدرب، الله يرضى عليك. ايش موضوع؟ اسمعوا يا شباب، اللي بحب يعدي من الدرب القبلي يعدي ومن غير ما يدفع ولا نقشة. وانا معكم، معكم حتى الموت، حتى رجع بيت اخونا ابو نضال، لان اللي بيتاخذ بالقوة ما بيرجع غير بالقوة. مع تحيات ابو الهول. شيل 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 عباية، شيل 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 بلدية، شيل شيل شيل. باركتوا له لاخوك ابو الهول ولا لا يا؟ عليش نبارك له غربي افندي؟ صلوا لابو الهول مرة وصار يحلف بالطلاق. هاي شغلة ما بتخصك غربي وبلا افندي. سلام يا شباب. غربي ابو الهول. لا الهول قال له غربي حواف يعني صرعك. مثل ما بقول مثل غربي، غربي الكلب على القصاب. خلاص وعملنا فنجان قهوة، ما بقيان عنا رز. ولك بده قهوة احوال، قهوة عم تقول له رز ما في. بدك ما تواخذنا غربي افندي، سكر ما بقيان عنا، خلصته انا كله على العقيدة. بالاذن شباب، انا بدي اروح افتح. افتح المكتبة، يعني بلكي بسترزق كم نقشه. سلام. سلام. وانا يا غربي افندي بدك ما تواخذني. ليه؟ بدي اروح على النادي، عندي تمرين حديد. يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وين انت كمان شيخ ساكن؟ أنا عقبال عند أولادك إن شاء الله. شو؟ شيري دش digital أبو ال4000 قناة، وليلة سبت ليلة فضيلة بتعرف أنا حالك. سطيف. ايه يا سطيف، مالي غيرك، الله يوفقك. مو مقلع مالي بيت انا، يعني في مجال انام عندك كم يوم بس لرجع بيتي. ايه تكرم عيونك، ولو البيت الي والعتبة الك. ايه ابشر، واذا ما وسعك البيت بحطك بعيوني. خلاص يا. واذا ما وسعوك عيوني بحطك بانفي. تفضل. الله يوفقك غربي افندي. نضال. ايه دير بالك من الصيف، هذا بدي يحطك بعيونه، واذا ما وسعك بدي يحطك بانفه. ايه معلش، نحن حرين ولاد حارة، مالك علاقة. ايه صحيح، بس هذا صيف احول، يعني بجوز يخربط يقوم يحطك بغير محل. سيدي بركي بنلتقي معك هنيك. ايوه ايوه. تعال يا شالوم. ايوه. سمعت اللي صار ولا لا يا شالوم؟ قصدك على الدرب اللي راح من ايدك وراحت رزقته معه؟ ابو الهول كبر كثير يا شالوم ولازمته طبشي، وانا والباشا اتفقت معه وهو معي. انت معنا ولا لا؟ انا معك لك ضدك، ايمت بتريد نطبشه؟ الليلة بنعمل له الطبشة. وشلون بدك تضمن اهل الحارة ما يقفوا جنبه ويساندوه ضدنا؟ ولا يهمك، اهل الحارة كل واحد منتهي بحاله، بس بدي منك شغله، بدي منك تبعت لي شالوم مرتبه king size للشيخ ساكت، هذا روح قلبه دواء الفسفوس وثاني اكسيد النفتالين. وبدي منك تبعت له لابو خروشه نص شالومه على قياسه لما ينفتق. انا رايح اجيب الشالومتين. قوام شالوم قوام، استنضيف ها شالوم. شو هالشالومه هي؟ كندا دراي بالحجم العائلي. شوفوا يا بنات، بدي منكم شغل وجدان وتقوى. تقوى ها؟ ايوه، انت من هالطرف وانت من هالطرف وانت تخبى لجوا. يلا تخبى لجوا. مين؟ العمى على الحارة تخلي واحد يا ياب على هالصواب. انا Bonsoir. مري شالومي خانم. البنت خلص من عندي وحابة اشرب عندك فنجان قهوة، بس اوعك تفهمني غلط. افهمي غلط؟ ولك انا بهيم ما بفهم شيء ابدا. انا دبري عضامي. إيه، يلا على ابو الهول، يلا لك، يلا على ابو الهول. يا على ابو الهول، ولك الله وعدك ابو الهول. قلبي معك ابو الهول، قلبي معك ابو الهول، قلبي معك ابو الهول. اننا معك يا ابو الهول في قلوبنا وحديثنا الحيني. بيان بيان إلى أهالي الحارة الكرام، يمنع منعا باتا التجول في الحارة نهائيا، واللي بلقطة عم يتجول في الحارة بدي أدعس في قلبه، أخلي حليب أمه يبق من دمه. امان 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 يا باي. مركب سعودي رساوي الموج عام علي، لا من صاحبا زارني ولا من أخطل علي. ناديت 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 رب السما لا تشمت اعداي علي، يا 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 ربي. يا شيخ ساكت، اخوي ساكت، خلاص منع التجول يا اخوي. ها؟ خلاص منع التجول. ايه صاير اخوي؟ اطلع عجل اخوي، اطلع. يا استغفر الله العظيم. من كل ذنب عظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا نسألك رد القضاء ولكن نسألك اللطف فيه. ايش الحارة الزفت يا زلمة، لا بتخلي واحد يتهنى بسهرة ولا بتخلي واحد يتهنى بنومه. ايش ابو الهول امبارحة هو بده يصير رجال ويطلق بنت الباشا. قال صار عليه امبارحة بالليل عدوان ثلاثي رباعي ما بعرف ايش هذا. انا اللي شفتهم بعيني، غربي افندي وجماعة شالوم وبيت حماه جماعة الباشا، اكل قتل دق ودوس. عم بقول لك انت ايش عملت؟ أنا بالله العظيم أنا من سمعت أول صوت. أي. حطيت قطن بأذاني ورحت قدام التلفزيون هيك. على التلفزيون؟ إي بالله. يعني نظري. لا. أنا عملي عمو، عملي عمو. بنص الليل اندق الباب، شالوم بجلالة قدرة عم تتحارشني، أنت تشرب عندي فنجان قهوة بن ما بقيان عندها. حجة عمو حبتني كل زاجبية ومنغطيس عن نسوان. أنا عمو دخلتها لجوا، من جد بدي رح تعمل لها قهوة. أنا عم بضيفها القهوة، اندق الباب، سحبها غربي أفندي. تقول سحب لي معلقي معها يا زلمة. لو ما عندي ال digital امبارحة بالليل فحمت من وير، فحمت عم بقول لها. هذا ربك يا اخويا، ساكت ربك، يقطع من طرف يوصل من طرف. المهم جعلت لك ال digital. إيه؟ طلع لي برنامج انتخاب ملكة جمال مس مالبورو. شفتها؟ شفتها؟ بالله العظيم شفتها. ام المليون احمر شفتها؟ يا وين شفتها؟ يا اخوي ساكت، صار لي شهر استناها. وانا كمان. بعثت الحرمة على اهلها وتصلخت من فوق لتحت. ورحت يا اخويا ساكت قدام التلفزيون يا اخويا. من وين؟ حلفتك بالله العظيم بتحكي الصدق. اللي شفناهم امبارح على شاشة التلفزيون بانتخاب ملكات الجمال حريم وحريمنا، حريم حريمنا يوم يذبح حريمنا. بالله العظيم حريمنا مثل كتيبة حفظ النظام. إن النظام المشترك هو النظام الذي سوف تنتهي إليه كل الأنظمة في العالم. أديداس عدنان بوزو من الآخرة. حسبي الله ونعم الوكيل. الله ياخذ خشتك يا ولد. المهم من وين؟ مين عجبك أكثر شيء من ملكات الجمال الثلاثة طالعوا بالتصفية النهائية؟ الزنجية الطويلة، إلا السمراء أم عيون الخضر، إلا الشقراء أم عيون الزرق طالعوا ملكة جمال؟ إيدي على راسك أنت ما بتكذب. مين عجبك أكثر شيء؟ رئيس لجنة التحكيم. الله يسود وجهك، الله يسود وجهك. بس تعرف من وين؟ أنا ما عجبتني ولا وحدة من ملكات الجمال. إيش الملكات الجمال هذول؟ طولها 195 سم، وزنها 35 كيلو، مثل عودة المعكرونة يا زلمة، لفها من خصرها بتنقرف لحالها هي. وين نسواننا عموش؟ وين نسواننا حجي؟ بلا يمين عنا المرة ببلادنا قاطرة مخطورة. عنا المرة ببلادنا بدك يومين بس لتفتل حواليها عمو. المهم خلص انتخاب ملكات الجمال من هون، طلعت لك اياه على قناة ال fashion تبع الازياء، اطلع لك عرض ازياء بياخذ العقل. زاد شفته؟ شفته؟ بالله العظيم شفته. مين عجبك اكثر شيء من عارضات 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 فيها تاء تأنيث ولا مين عجبك اكثر شيء؟ بالله عجبتني رقم 9. رقم 9؟ شفت ايش كانت لابسه؟ والله يسود وجهك. عالج. عجبتك رقم 9 وش كانت لابسه؟ إيه؟ رقم 9 ما هي لابسه شيء غير بطاقة رقم 9 لزقتها بألتيكو هون يا زلمة. لا لا يا شيخ ساكت، حرام عليك يا غيرة الدين يا شيخ ساكت. إيه؟ لا تفتري على المستورة العفيفة، الله يخليك. هي مستورة، هي مستورة. قصف المحصنات حرام يا شيخ. لك شفت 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 صار امبارحة؟ شفت صار امبارحة؟ شفنا صار امبارحة، شفنا. مو قصدك على القتل اللي اكل ابو الهول من شالوم وغربي وجماعة الباشا؟ شفنا. ولك لا علي من رام 9. يا بالحارة كلها امبارحة سهرانة على الرام 9. تعال ابو درويش، تعال شوي ابو درويش، تعال. الشيخ ساكت جاي يفتري على هاي المستورة العفيفة رقم 9 ويقول ما كانت لابسة شيء. لا لا يا شيخ ساكت، بزعل منك، حرام تحكي على المستورة هيك. والله والله إذا سمعك حدا من أهلها ليذبحها وذنبها برقبتك. أنا بيذبحوها؟ أنا عرضت أزياء ماشية بالسلط، هي أهلها بيذبحوها. هي أهلها لا يذبحوها هي. والله هذول عشاير. لابسة يا شيخ ساكت، لابسة. ايش لابسة؟ قال ايش لابسة؟ عد من عد. قال ما لابسة شيء، بقول له عد العب عد عد. ساعة على راسي، وحلق لك على راسي، وخاتم على راسي، وقندرة على راسي. هذول 4 قطع بس صغار شوي، وهذا اسمه توفير. إن توفير الراحة والاطمئنان لا يتم إلا بالقضاء على الاستعمار والأنفلونزا وجيل شواكي من الدنيا، بس إذا تم هيك بده يودينا على الآخرة. بيتك يا وروح. شيخ ساكت، بدي أسألك سؤال، وقت كانت تطلع هاي عارضة الأزياء كانوا يحطوا على الشاشة أرقام 60 70 80، عجب ايش هدول ارقام تليفوناتها؟ جد ليه عارضة ازياء ماشية وارقام عم تنزل على الشاشة ارقام تليفوناتها؟ لك شو؟ هاي نمرة اجرة لعارضة الازياء 60 70. ما شاء الله عليك قد فهيم انت. اسمع ابو قروش، الارقام اللي كنت تشوفها يا اخوي هذه مقاسات الجسم. مقاسات الجسم؟ ايه هلا يا ساكت، لما يحط لك 2 سم يعني اثمها، معناها تمها 2 سم. هلا 190 سم طولها. ايوه سم. 25 سم خصرها. سنتي. 50 سم صدرها. يا اخوي باوروبا يقيسون النسوان بالسنتي يا اخوي. سمعان ابو قروش، باوروبا بيقيسوا النسوان بالسنتي. ليش بيقيسوا نسوانهم باوروبا؟ بالسنتي. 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 عنا هو؟ بالذراع نحن عمو. طيب طولها ذراعين ونص، خصرها 37 ذراع، ما بتعرف طولها من عرضها يا زلمة. مرحبا يا شباب. ما جابوا الهول، ما بين، ما حدا منكم راح طمن عليه. والله العظيم يا ابو عزو من الصبح لهلا من وقت ما طلعنا ما لنا سيره غير ابو الهول. وشلون ما نتعب موقف اخونا ابو الهول. انا امبارح الليل كله ما نمت بالزعل. الله يبارك فيكم. والله والله يا شيخ ساكت انا طول عمري بقول عنك نشمي. اليوم يا شباب كلياتنا نطمن على اخونا ابو الهول. احنا الحارة يا شباب، احنا اخوة يا شباب. اهلين اهلين ابو الهول. الله يسلمكم. بسيطة يا شباب، بسيطة، قتلة وعدت، ما حسنوا لي ولادي الحرام، بس الكترة تغلب الشجاعة. بس معلش أنا وياهم والزمن طويل، طول ما أنتم معي. وينكم امبارحة؟ صواتي عبت الحارة. قسما بالله العظيم يا ابو الهول بدي انزل على الحرب معك. الك علي يمين؟ لا. قسما بالله يا ابو الهول بدي انزل على الحرب معك. ايه؟ بس المي كانت مقطوعة. ايش دخل المي؟ شلون ايش دخل المي؟ بالليل والمي مقطوعة. طب ايش دخل الليل والمي المقطوعة؟ يعني كان لازم لي حمام خيو. حمام؟ ايه كان لازم لي حمام، وهي حرب خيو، حرب، حرب جوز انزل اموت، اموت فاتك يعني تريدها؟ استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، مالنا فيها مالنا فيها مالنا فيها. المهم شباب، من بعد ما رجعنا اخونا ابو الهول صار لازم نكشه لشالوم لبرات الحارة. مزبوط. بس اهم شيء يا شباب نكون كلياتنا ايد وحده. ايد وحده. يا برا. شوف لي عن زكاتك طلع والله. ولك طلع طلع، ايش القصة؟ ايش القصة؟ صرعني صرصعني شلشني شوصني حاولني يا زلمة. ولك صيف عمهلك فهمنا ايش القصة. لك صعب تفهم بس ايش اساوي تفهمها. لك يا اخي المصيبة انه اجى لعندي قال لي يا اخي ما عندي بيت، قلنا له تفضل، راح جاب اخوه برك وفوق راسي طول الليل، لا خلونا ننام ولا خلونا ننزل نتفرج على منع التجول، ولا خلونا نتفرج على المسؤول رقم 99. انا ما انا وين بالك يصرف لك؟ عيب يا جماعة، عيب عيب. عيب وقلة ذوق منك قوية. رجال شافك مشرد بالشوارع بعد ما قلعك شالوه من بيتك، حن عليك قال لك تفضل نام عندي في البيت. ايش هالقلة الذوق؟ ليش تجيب اخوك معك؟ لك لحالي لحالي. لك ايه والله على الاحوال بينوا اثنين بينوه واخوه معه. بلا شيء بلا شيء، بده يقلعني كف اغراضي واغراضه. ولك الله يصلحك ابو نضال، الله يصلحك. ضروري تحكي بالقضية، كنتوا تتفرجوا على التلفزيون. قلت له بطل تفهمك قضيتي يا اخي، خليني اتفرج على التلفزيون. تفرجت على رقم 9؟ شفتها؟ انت شفتها؟ والله جاي اشوفها. ليه؟ قلت له تعال اتفرج، قال لي تعال اتفرج، شايف بعيني تلفزيون بالغرفة، شحطني على المطبخ ومسك الجهاز عم كبس على البراد. على البراد عم تتفرج احوال؟ لك ايه يا اخي، ايه عم بلحق اخر حلقة من هذا المسلسل. حبيبتي عزيزة عم تنتظر بالفريزر. لك عيب الصيف. عيب يا شباب، عيب عليكم، عيب. شباب، ابو نضال واحد مننا ولازم كلياتنا نوقف معه. نوقف معه لعيونك ابو نضال، بدنا نوقف معه. شباب، اللي بحب يستضيف اخونا ابو نضال عنده لبين ما يرجع بيته يرفع لي ايده. ارفع يدي منتفضا ضد كل القوى الامبرياليه، وانا مع النضال في كافة انحاء العالم. بارك الله فيك يا خدور، بارك الله فيك. انا قلت لحالي بعد بحط اخونا ابو نضال عنده في بيته غير اخونا خدور. ليش ايش ابو نضال؟ بدك تضيفه عندك؟ لما انت استضيف؟ لا ابو نضال، لا ابو نضال، ليش شوي ابو؟ ولك يا خدور مو انت رفعت ايدك؟ ايه رفعت ايدي. إيه خلاص حط ابو نضال عندك. الله اكبر. لك اخاي خدور صايرة الموضة هالايام، بس واحد رفع ايده بيعطوه ابو نضال على بيته. لسه هلا مسوين عرض خاص وتنزيلات، عم يعطوا ابو نضال فوق علبة منجرين حجم عائلي. خلاص يلا ابو نضال يلا. نعم. ايه ما بدنا نخلص من شالوم ونكبه برا. يا شباب. بدنا نهجم على شالوم ونفاجئه. نحن المنفاجئ شالوم، نحن المنفاجئ شالوم، نحن المنفاجئ شالوم، نحن المنفاجئ شالوم. طولوا بالكم يا شباب. شباب قبل كل شيء لازم نعمل اجتماع مغلق نتفق فيه على خطة سرية. نعمل خطة سرية، نعمل خطة سرية، نعمل خطة سرية. ولك ايش بكم، ايش بكم؟ ولك صلوا على النبي، صلوا على النبي، صلوا على النبي، هلا صلوا على النبي، صلوا على النبي. ايه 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 خلص يا شباب عيب، خلوا ابو العز يحكي. خلص خيو عيب، خلي ابو العز يحكي. خلص بس ابو العز اللي بحكي. احكي اخوي ابو العز، احكي يلا. يا شباب لك بس ابو العز بحكي. ولك انا ابو العز. انت ابو العز؟ طبعا. تفضل احكي. لك عيب الصيف، عيب الصيف، هذا ابو العز، خلص شرف ابو العز. يا شباب لازم كل الحارات تعرف موقفنا وليش عم نتقاتل مع شالوم. هي ما بتزبط هي. هلا الحارات كلها شلون بدها تعرف موقفنا وليش عم نتحارب مع شالوم؟ انتو مو بتعرفوا تعملوا مظاهرات مع هتافات مدروسة؟ نحن عرب عمو، شو؟ عرب؟ اساسا العرب ما بيعرفوا يعملوا شيء غير المظاهرات والهتافات المدروسة. ايش بطلع فيك نعمل غير هالشيء؟ ايش عم تستنوا لكان؟ قولوا الله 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 يا بابا وسلام عليك يا بابا، الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا. عمي منصور النجار، عمي يدي النجار، عمي منصور النجار، عمي يدي النجار. اسمع ابو عزو اسمع، موالين بس شالوم بيطلع لحاله. يا عيني على هيك حارة. هلا انا رحت الحكيم قال لي دمك في قربي. الله، دمه في قربي يعني جانبي، مو هيك؟ لا لا لا، يقصد يعني فقر دم. ايوه شرحوا المفردات. يعني ابو شرح. هي يابا انا رحت الحكيم قال لي دمك في قربي يا شالوم راح اذبحك وعبي دمك في قربي. هي فهمتها، دمه في قربي يعني فقر دم. لك لا، هي صعبة كثير، بدها واحد بفهم معه شهادات. أنا بشرح لهم إياها. تفضل. في قربي يعني في قربي. فهمت ما؟ هي يا بقل يا شالوم بينك وبين القرباطي. في قربي يلعن أبوك وأبو هداك النسايا. اسقط، اسقط يا شالوم، اسقط، اسقط يا شالوم، اسقط، اسقط يا شالوم. يا شالوم يا حميماتي، يا شالوم يا حميماتي، تجعل امك حماتي، تجعل امك حماتي. يا شالوم ارفعي ايدك، يا شالوم ارفعي ايدك، يا شالوم ارفعي ايدك، يا شالوم ارفعي ايدك. حنا نحبك حنا نريدك، حنا نحبك حنا نريدك. خلاص خلاص بقى، لك الله لا يعطيكم العافية. الله يسلمك. ولك هي مظاهرة هي ولا تطبيق؟ تطبيق. خلاص اسكتوا، قول وراي لاشوف، وراي لاشوف. تسقط تسقط يا شالوم، تسقط تسقط يا شالوم، تسقط تسقط يا شالوم، تسقط تسقط يا شالوم. ولك شالوم بس شالوم يسقط، انت تسقطي عندي في البيت ان شاء الله. ايش في عندك اخبار؟ ها ها بقى ها. ولك انت سادس واحد بتصلني معه تفاصيل الخطة السرية، بس على كل الاحوال روح لعند غربي افندي واقبض رزقتك منه، روح من وجهي، هي اللي عنك خاين. شو صار معك شالوم؟ هو ولا شيء، اهل الحارة الاذكياء قال عاملين خطة سرية، بتعرفي انه وصلني تفاصيلها مع كذا واحد؟ وانا كمان وصلتني تفاصيل الخطة السرية بكذا رسالة غرامية، بس انت شو ناوي تسوي شالوم؟ ولا شيء، هن رح يهجموا علينا بكره بالليل وانا رح اهجم عليهم اليوم بالليل ويصطفلوا، يبقى يفهموني غلط. اوف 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 يا ياباي، بإيمان سلحنا الشعب وبالهمة والإصرار وعقيدة وعزة نفس بلا مدفع ولا نار، نرمي عدونا بحصو ويرمينا بحجار، وغلطنا نفس الغلط تعودنا على التكرار. يا باي يا باي. قابلت كتير فرشولي عشان الأرض حنين، وشفت كتير ما شفت زي حبيبي أمين، مانيش رايدة مانيش رايدة مانيش رايدة إلا هو، مانيش رايدة وما فيش فايدة، ما فيش فايدة، ما فيش فايدة إلا هو، ما فيش فايدة. ولك آخ آخ يا شباب، مصيبة ما كانت لا على البال ولا على الخاطر. ولك معقول معقول شالوم يتصل فينا قبل ما نتغدى فيه؟ قال كنا ببيت أبو نضال بس لوحده، محتارين شلون بدنا نرجع. والله شالوم أخذ تلة أبو عزو وراح الضرب تبع أبو الهول، راح طرف السايق تبع أبو غروب، وغير الله سبحانه وتعالى ما بيعرف كمان بكره ايش بده. ولك اخ يا شباب اخ، انا اللي حاولني ان شلون قدروا ينتصروا علينا بدون ما يسووا اجتماعات مغلقة او خطط سرية او هتافات مدروسة. ولك شلون؟ ايدي ايوه. ولك يا عيب الشوم عليكم يا عيب الشوم، لسه مثل النسوان حاطين ايديكم على خدكم وباركين. واللي ضربكم شالوم طلعوا عليه وين واقف؟ بيت اخوكم ابو نضال مكيف ومبسوط. ولك يا عيب الشوم عليكم رجال اخر زمن. معك حق تحكي يا ليال، معك حق، بس وحياة عيونك ما بنسكت له. من هلا ورايح لا بقى لا خطط سرية ولا هناك مصدي. بدنا رجال تضرب وتوجع. اسمعوا شباب، انا بالنسبة لي زمان وراح استلزم كل قوتي واهجم على شالوم لوحدي، واللي بحب يهجم معي اهلا وسهلا. ابوس ايديك حاجتنا عياط ومهوبرة وجعجع على الفاضي يا ابو عزو. ابو عزو ما بشي روحنا بالحرب مع شالوم غير جعجعتنا على الفاضي. كلياتنا ابو عزو، كلياتنا بعزنا ببيوتنا. كبسنا شالوم بليلة ما فيها ضوء قمر. 6 ايام بس كرزحنا كرزح، حطلنا راسنا بالتراب، ما بقى نحسن نرفع راسنا قدام العارات الثانية. نحن بنحسن نضرب شالوم. شالوم خنزر يا ابو عزو، خنزر، شالوم خنزر يا ابو عزو. يا شيخ ساكت، ابو العز عم يحكي مزبوط. ابو الهول بروك عوج واحكي زاوي، شلون عم يحكي مزبوط؟ يا شيخ ساكت، نحن ما لازم نيأس ونستسلم، لازم نغير خططنا، نضرب شالوم نتخبى، نستنزف قواه، نضربه بالليل بالنهار صبح مساء، المهم انه ما يرتاح ببيت اخونا ابو نضال، والاهم اكثر انه ما نخاف من شالوم، ما نخاف من شالوم، ما نخاف من شالوم. ما اخاف ما اخاف. شباب شباب، اذا كان هيك قوموا جهزوا لي حالكم وخلونا نلتقي هون بالساحة الليلة بالليل. جاهزين ابو العز؟ بس اهم شيء يا شباب نكون كلياتنا ايد وحده. ايد وحده يا شباب. ولك ما تستحي ما تستحي. لك طول بالك، لك طول انا استويت معك لحتى تطلعني، لك بس انت ما تفهم شو بدي افهمك. ولا انا اللي بفهمه لك، وروح اتحدى العالم كله بفهمي. لك روح اتحدى العالم باكلك بالاول، موتني من الجوع يا عالم، موتني من الجوع. لك ما بصير ناكل الا كل شيء اخضر، بقدونس ونعناع ما عندهم. قلنا لهم ناكل جبس، ما بنضحك عليه كمان، كب اللب وطعماني القشر. انت بدك تتحدى العالم بفهمك انت. لك ايش بكم يا جماعة، ايش بكم؟ هلا ما حدا يحط عنده المسكين. لا تقول مسكين. ابو نضال لليلة رايح بيتي لك واهلا وسهلا فيك. والله الله والله والله يا والله الله والله والله. ابو نضال، ابو نضال، انا والشباب قررنا نهجم الليلة بالليل على شالوم. نهجم معنا؟ لك لك بدي ارجع بيتي. زين لك انا. ابو العز ايمت موعدنا؟ موعدنا هون بالساحة الساعة 9. قولوا والله شباب. يلا يلا موعدنا بالساحة. بالساحة، الساحة 9. تعشي جحش جاي. ابو عزة، ابو عزة، انا خايف خايف. لك من ايش خايف؟ بدي امي. لك الله وقت امك. اخوي ابو عزة. نعم. انا زاد خايف. لك من ايش كمان؟ اريد امه. لك هلا وقتك وقت الطبخة العمل يضربك، ماني فاضي لك. معزوم على الهجوم. مرحبا يا شباب، مرحبا يا خيو. بدي صوتك الهجوم سوري مشان يحسوا علينا. ان شاء الله ما راح علينا مناظر من الهجوم. فينا ما نحن قطع قطع على الحسوا. وين وين صيف؟ بالعكس بالعكس بالعكس. يلا رايح علي. بدكم يا ملاعين، شو بتسوى؟ بتعبوا طمامة ما؟ بدي صوتك. هجوم سوري يا شباب، ولا صوت بدي اسمعها ولا همسة ولا نفس. يا شيخ ساكت ليش لابس باب؟ لا عارف، لا بكون في البيت، لا بكون بغرفة النوم، لا بالحمام. سلاح الابواب من اجرك، سلحوا سلحوا. لا تصرخ تحسوا علينا. لكن الهجوم سري. خلص خلص. كلها ينبطح، كلها ينبطح شباب، يلا كلها ينبطح عليهم. لك يوسف ليش وقفت البطح؟ لك ضيع طالع برفان اختنقت اختنقت. من ايش اختنقت؟ لشو البرفان؟ لما بالك الشيخ ساكت خلاني. خلاص ولك. ولك يوسف يوسف تحمل لك شوي، هلا بنهجم. تعال بطح شوف ابو نضال بسرعة بسرعة بسرعة. يا لطيف هزي زلزال، هجموا هجموا. ابو عزو ايمت الهجوم؟ الهجوم بالعدة الثالثة يا شباب، الهجوم بالعدة الثالثة. يلا واحد واحد اثنين. ضيع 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 ضيع. لك ايش في؟ ابو زينة ولا حدا يقول ثلاثة. لك ايش في؟ انا حبيت الهجوم كثير حبيته. ولك شيخ ساكت ايش في؟ انا كل يوم بالليل جيبوني لاهجم انا. ولك ايش في؟ الهجوم تأجل الهجوم حتى اشعار الاخر، بس خلص راسها من الهجوم. طب هجوموا يا شباب. ابوس رب الهجوم أنا. هجوم يا شيخ. يرحم شرن على اهلي. ارجع من وجهي، ارجع من وجهي بخوص حالي. ارجع من وجهي، ارجع من وجهي بخوص حاله. لك وطوا صوت يا شباب، حسوا علينا. حبيبي يا عيني، حبيبي يا عيني، يا عيني يا عيني، يا مسهر عيني نهاري وليلي واشتقنا عيونك. ايوه ايوه ايوه. يلا يلا يلا. زيت وقعت برميل الزبالة، شو عشان اقول لك؟ انا عم بدور على بارفاني. ولك امسكهم يا غربي افندي، ولك اكيد كانوا بدهم يخطفوا شلامه. استغفر الله استغفر الله. دستور ما خاطرك شيخ ساكت. صحيح قال جاي تخطف شالومي؟ صدق الله العظيم. الله يصلحك يا غربي افندي. شو؟ وكيلك الله انا بعد الشوب اللي شفتها على البلكون رجلي ما بقى يشيلوني. انا فيني حيل اخطف حدا انا. شو عم بتسوي لك عندك بنص الليل هون ها؟ انا والله معي الباكيت بدخن سيكارة، ضيعت القداحة، ما عم بلاقي القداحة، عم بقرا والضحى والليل اذا سجى، بركي بلاقيهم. ها وانت وياك من وين؟ إيه والله يا اخوي يا غربي زلمة ضيع جداحته قرا لها والضحى، انا كنت اساعده قريت له ياسين. ضيع قداحته؟ اي بالله. وانت ولا؟ انا قداحته. هي هي التقت. انا ماني مصدقكو، شكلكو جايين تخطفوا شالومي، وهي لحالها جناية وفيها 6 اشهر حبس. ها؟ فتح عينك غربي افندي، نحن ما بنخطف حريم، نحن نتفرج عليهم. نحن جايين نهجم على الشالوم ونرجع حقوقنا، وراح نضل نهجم ونستنزف قوتنا حتى نرجعها. وان شاء الله استنزفتوا قوتكم ولا لسه؟ والله يا سيد شالوم لما يكون حاسين علينا بكير، انا شخصيا استنزفت قوتي. لك شو الشغلة سايبه؟ ما في دولة، ما في حكومة، ما في قانون. حبيب قلبي تعالوا لعندي على المخبر واشتكوا لي، انا برجع لكم كل حقوقكم. يعني الله رحنا معك على المخبر، اشتكينا لك على شالوم وكتبنا لك عريضة ضد شالوم، بترجع لنا الاراضي اللي اخذها شالوم مننا؟ yes yes of course. course، توكل والله ايش عم تفضل غربي يا فندم، انا بكتب لك احسن عريضة في الدنيا. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. عليكم السلام ورحمة الله. طمنوني يا شباب، ايش صار معكم بالمخفر؟ والله يا ست ليالي غربي افندي تجاوب معنا كثير. إيه؟ وقدمنا عريضة هيك قدها، لك تصوري سبينا لها شالوم وما حكوا معنا شيء. حاج بقى. اي بالله يا ست ليالي زلمة طلع نشمي، دق على صدره وقال يلا روحوا حطوا ايديكم ورجليكم بمي وسخة. وان شاء الله صدقتوه. لا ما بقى تعرفوه على حقيقته. إن الحقيقة التي لا تقبل الجدال هي مخاضعة القوى الأمبريالية للشعوب المقهورة للانتقاص من كرامتها. كرامة للنبي اسكت انت، مالك شاطر غير بالعلاج. بس لو كنت امبارحة معنا بالاستنزاف وجبت الشوفة شفناها على البلكون، كنت ألفت نظرية سميتها حي الله أضعف عشيرات. يا شباب يا شباب يا شباب، غربي افندي عنده اخ بيشبهه كثير. ايش عرفك؟ جايين اثنيناتهم لهون. معناته جاي غربي افندي لحاله. اكيد يعني اكيد. هلا يا شباب. هلا اخوي غربي هلا. لك انا غربي، انا هيك بلبس غربي يا بني ادم. لك انا اذا جنابك مالك غربي افندي، مين جنابك؟ انا كوفي عنان. منو خيو؟ كوفي عنان. ايه عرفته، هذا بحطوه فوق سيارات اسعاف بقتل وبعن. هذيك بنت عمي عناني. ومنين جنابك سيد كوفي عنان؟ من منظمة ال UN. وايش هي منظمة ال MDF؟ منظمة ال UN، منظمة الحارات المتحدة، وجايبين لكم للحارة هون قرارات. سمعنا شو؟ قرار بعد اجتماع ال UN مع ال USA مع الخي حي سي مع البي بي سي في ال WC. sorry sorry، pardon pardon pardon. لعنا بالله عن زكاتك في شي بيناتهم جاباسة؟ بدك جاباسة؟ إذا ما فيها سئلة يعني انصر وقته يعني. والله انت يا طويل بدك عاف سي. والله انت اللي بدك كف ورف سي. المهم بعد اجتماع هذه التقشيشة الطويلة العريضة صدر القرار 242 يلزم شالوم وجماعته بإعادة بيت أبو نضال بالكامل. الله. أيضا إعادة تلة أبو عزو. بالإضافة إلى إعادة درب أبو الهول. وأيضا إعادة طرف ساقية أبو خروج. وين مفروش؟ قرارا تبلغ به جميع الأطراف ويوقعون على استلامه ليصبح ساري المفعول. ضب أغراضك يا شالوم، ضب أغراضك يا شالوم. ولك ايش كان عم تطبلوا وتزمروا؟ والله تدري شفنا كان ما يعلم شفنا. روح انت وين رحت؟ شيخ منور. نعم. بلغني شالوم بيك قرار السيد كوفي عنان تبع الحارات المتحدة رقم 242. بس عجل ما ابو حارس مرمى؟ لا ذاك 338. والله يا اخوي ماني فاضي، عندي موعد عند الميكانيسيان والدخل على درسي. اي والله صطاف. ايوه بلغني القرار رقم 242، ما تنسى النمرة 42. نمرة 42؟ ضيع على رجلي، بدي نمرة أكبر 46 إذا ما فيها سبب. أبو لون أعطيها لك. أنا ما بحكي مع شالوم. أعطوه ناولو. لا أستطيع الذهاب لأن دولاب بسكليتي فسيان. السلام عليكم. أبو عروش. ايش؟ ما بتعرف؟ ها. أبو عروش. ايش؟ والله ما بتعرف؟ ها. أبو عروش. ايش؟ جادب علي. ها. أبو عروش. ايش؟ عم تحكي معه من شباك غرفة النوم تبعك على شباك الصالون تبعه، وعم تكتب له رسائل وبتحطها بمشبك غسيل وبتزتها من شباك الحمام تبعك على شباك الحمام تبعه، وعم تلبس لبس مرة بالليل وبتدخل لعنده مشان ما حدا من أهل الحارة يحس عليك. أبو عروش، حارتنا هيك قدها، ما في شي عنا بالحارة بيتخبى. مسيك بلغ شالوم صاحبك وخليك رجال لو مرة وحدة بحياتك. ولك ايش في ابو عروش، ايش في؟ ما في شيء شالوم، هذا قرار 242 من كوفي عنان برجع لنا حقوقنا. فيا ريت لو سمحت واذا بتريد وقعنا عليه. ولك يا حبيبي ابو قروش، هلا واحدكم اذا بده تجي شي تبليغ على شي محكمة وما هو رايد يتبلغ، ابو التبليغ ايش بيعمل؟ بيلزق الباب. ايه خلص الزق وحلق. ايه يلا. لك سلامات ابو نضال. اهلين وسهلين ابو نضال. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا ابو نضال. ابو عروش انا كنت عم بدور عليك الله يخليك، وبتعرف اللي صار معي. قلت لحالي انا هلا يعني ما رجالي حقي غير زندي. زندك ابو امك لا ابو ابوك؟ زندك زندك. ايه نعم شيطانك. خيو. ايه يعني ابو عزه كتر خيره واعطاني اراضي ومعسكرات، دربت اولادي صرنا جاهزين نرجع بيتنا بايدي. برافو عليك والله. بس بدي خدمة صغيرة منك وبرجع بيتي. لا يا ابو نضال، هلا صار لك عندي سنتين، انا قصرت معك شيء؟ لا والله يا ابو عروش، بس انا بدي السطوح تبعك. مشان ايش؟ يا سيدي بدي اراقب شالوم من سطوحك وبعدين ابلش الرمي من جوا ومن برا. لعيونك يا ابو نضال، لعيونك. ابو عروش خايف شيء من غرب شالوم؟ احكي من هلا. اعوذ بالله، انا ما بخاف من حدا، امشي اعطيك سطوح. بارك الله. اهلا وسهلا، اهلين. وهي احلى فنجان قهوة لاحلى ابو العز. خير، ايش في؟ ايش بك ابو العز؟ شايفه اللي عم بصير بالحاره يا ليالي؟ شايفه. لتكون الهموم غيرتك يا ابو العز. لا يا ليالي، انت عم تحكي هالحكي؟ نحن محبتنا من عمر الحجارة المعمره هالحاره. ابو العز؟ يا عيون ابو العز، يا قلب ابو العز. بتحبني؟ ولو يا ليالي، انت بتعرفي مين ليالي بالنسبة الي. حسبتك نسيت. لك معقولة؟ معقولة انسى الايام الحلوة اللي عشناها سوا؟ سوا ربينا، سوا مشينا، سوا قضينا ليالينا. معقول الفراق يمحي اسامينا ونحنا سوا سوا ربينا، سوا ربينا، سوا مشينا، سوا قضينا ليالينا. معقول الفراق يمحي اسامينا ونحنا سوا سوا ربينا. اعوذ برب الفلق. بقى سوا ربيتو، بقى سوا ربيتو يا قليل التربية. غرب يا فندي إذا سمحت. ولا حرف ولا كلمة ولا نفس فعل منافي للأخلاق الحميدة في منتصف الشارع. غرب يا فندي عم بقول لك إذا سمحت. ولا كلمة كمشت كتيناتكو. بالجرن المجهول. شو ها؟ هي انت ويا جوات الجرن، شوف شلون؟ ليه؟ غربي يا فندي، قلنا لك اذا سمحت تفهم الموقف. قسم بيته. عيب عليك يا مثقف. عيب الاخلاق الحميدة انه الانسان لازم يكون افضل هيك. خلصنا بقى، خلصنا. ايه بعدين الادب بيقول انه عم نقول لك خلصنا. ايه ايش بقى؟ عيب عليك. ايه نعم عيب. بقى سمر بيتي. سمر بيتي. يسلم لي التربية. حد في بوجهك ووجهه. ابو قروش. يلا يلا ابو قروش. يلا يلا قروش. وينك يا ابو قروش؟ هون يا غربي افندي. شلونك يا ابو قروش؟ الحمد لله. قالوا لي جماعة، قال حطيت عندك ابو نضال في هيك شيء. اي والله خطي حرام، ما له حدا غيرنا. لك شو تغلط على الغلط؟ ولك شو بتحط عندك ابو نضال؟ ولك ما بتعرف انه هذا ابو نضال مشاكلجي؟ ولك ما بتعرف انه في مشاكل بينه وبين شالوم؟ لك ان شاء الله تصدق انه هذا عم يطلع على سطوحك مشان يراقب شالوم؟ ولك هذا عم يطلع على سطوحك مشان يتفرج على النسوان، مشان يراقب الحريم يا ابو قروش. الحريم يا مولا الله، النار والعار يا ابو نضال، لك يا ابو نضال. لك يا اهل الحارة، لك يا شباب، لك تبع لك لا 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 لا، ولك حرام عليك، حرام عليك، ليش عم تضربه؟ ذبحته بالارض، حرام عليك. لك عيب عليك عيب، ولك هذا اخوك، ولك شلون بيجي منك تضرب اخوك يا ابو قروش؟ شلون؟ بوجهك يا ابو قروش، عيب. النبي الخسيس الجبان اعطيناه السطوح ودخلناه على بيتنا وطعميناه من اكلنا، صار يطلع لحريمنا ونسواننا. يا عم شو عليك؟ قاعد عنده وعم تطلع على حريمه، يبدا حريمك وحريمه. لك تبلي تبلي. ما تبلي، غني لي بقى تبلي معك بقى غني. انا عم براقب حريمك يا ابو قروش. لك ابو قروش، مو عم براقب شالوم من سطوحك انا. شو؟ وعم تحكي قدامي وتقول انك قاعد عنده عم تراقب بيت الاخ العزيز والجار شالوم؟ لك هذا بيتي، بيتي، ايش نسيت؟ ولك ابو نضال، لا ترجع تفتح لي الحكاية القديمة والسير المعتي وتقلي بيتي ما هو بيتي. لك بيتي. هلق مش حاطك معي على المخفر، امشي لك بخبطك بالارض بعلك 7 8 ابو نضالات صغار هيك. لا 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 غربي يا فندي، ما في ضرورة للحكي، اخوة بعضهم تهدلوا بالصالح وما في مشكلة. لك بدي عملنا مشاكل بالحاره، قال بيته يا زلمة. خلصنا غربي يا فندي، خلصنا، شغله وانحلت، مشكلة وانحلت، انحلت. كرمال خاطركم هالمرة انا ما راح اتدخل، على كل حال اذا ما في دم انا ما بتدخل. اشوف؟ إيه ما في بوجهه دم بنوبة هذا يا زلمة، خاطرته. واو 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 واو. ابو الهول، اذا بتريد والله تفضل معي شوي. الله يسامحك يا ابو الهول، الله يسامحك. انت يا ابو قروش، انت يا ابو قروش. ما بعرف ليش جايبني كل هالقروش، حتى الاولاد دفعوا ما خلوا حد. ليش يا ابو قروش ليش؟ اولاد ايش ذنبهم عم يدفعون يا ابو قروش؟ اللي يطلع من عندي، اللي يطلع من عندي بطلع والله بطلع. تعودت بدخل عند واحد باكل قتله وبطلع، بدخل عند الثاني باكل قتله وبطلع. طيب عند مين بدي اروح؟ مو اولاد حارتي، عند مين بدي اروح؟ حسيت شهر ايلول، شهر خير، شهر مطر. قولوا ايلول درب مبلول، ايلول درب مبلول. بس انا مبلول مي، مي يا ابو مش مي، مبلول مي. نحن مبلول دم. والله بدي اروح. ابو نضال، تعال عندي على البيت خاي. الله محيي الشوارب يا رجال، والله الله محيي شواربكم، الله محيي شواربك يا شيخ ساكن. الله الله مشكر شواربك، الله محيي شواربك يا صديق، الله محيي. شواربك فوق، بس عرفت الشوارب وين؟ يا حبيبي شو والله تطلع من اضعف وحده منكم، من ليالي، من الحركة تطلع ليالي. انا مقدر الموقف، بس انت مالك شالوم وشغله كبيرة مالك قدها، انا بدبر حالي. ايه بقص لساني بده يحكي كلمة، ليش نسيت مين ليالي بالحارة ابو نضال؟ الله محيي اصلك والله. يوسف، يوسف، تاخذ شنطتين من ايد عمك ابو نضال اوام. لك يا حبيبي، ليالي اخت رجال. ليالي اخت رجال؟ لا انت اللي اخت رجال. شنو هالارما يا اخوي ابو عزو؟ والله يا شباب انا واخوي ابو الهول فكرنا كثير امبارحه، وشفنا انه نسوي مضافة عربية عنده بالبيت، وبهالمضافه هي بنجتمع وبنقرر اللي بدنا اياه، ولا بشوفنا لا غربي ولا شالوم. ايوه ابو عزو. نعم. لما يجتمع بالمضافه بالاجتماع في نسوان؟ لا ما في نسوان. ما في نسوان، انا بعتذر رجلي عم توجعني ما خلص. شيخ ساكت الله يرضى عليك، اعتذارات ما في، كل اهل الحارة بدها تحضر الاجتماع. اسرع يا سطيف. انا بعتذر رجلي عم توجع. شلون؟ بدك تحكي عن نفسك يا سطيف؟ بحكي عن نفسي انا الشغل دي. لك يا اخي انت صراخ اجتماع وجمعنا اهل الحارة وبس. سهلة. شرف. اجتماع. تفضلوا شباب. اجتماع. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا برجال الصحافة والاعلام بساحة حارتنا الحارة العربية. هذا بيتي سابقا مقر المضافة العربية حاليا، ومن الان وصاعدا سوف تتجسد داخل هذه المضافة الديمقراطية. لو سمحت، ما هذه الاصوات بالداخل؟ الظاهر ان الديمقراطية بلشت تاخذ مفعولها. عن اذنكم لامارس ديمقراطية. ممكن سؤال؟ بعدين بعدين طلع مضافة الحارة العربية لو سمحت. ولك بلا مضافة بلا اكل هوا، شو ما في؟ اذا الديمقراطية بتقول انه سطيف الاحول يطيب قهوة قبلي، بدي العن ابو الديمقراطية على ابو اللي حطوه. هلا السؤال بس. يا شيخ طول بالك لو سمحت، ممكن تقلنا شعورك وانت تمارس الديمقراطية؟ بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل عليك يا محمد. الحقيقة كنا جوا نمارس الديمقراطية، أنا شخصيا كنت أمارس ديمقراطيتي بهذه، بس شنو هي؟ ماذا هذا؟ دم؟ هذا ماذا؟ لا لا، على أبوهم، على أبو الديمقراطية. ما هي الجهات المسؤولة؟ يا يا لك عم بدور على وجهة نظري. يلا اللي بعده. اوف اوف اوف. لو سمحت كريم، انت في هذا الاجتماع لو سمحت. ما كل شيء برفان. لشو البرفان؟ قال ليش البرفان؟ لك اساس كل شيء بهيك اجتماع البرفان. وين الشيخ ساكت؟ وين المشكلة؟ وين المشكلة؟ المشكلة انه الشيخ ساكت ساكت من فوق بس، وطول الاجتماع نزل تصويت قرار. ممكن اهم الحلول التي ممكن اسالك عن الاجتماع؟ ايه الاجتماع؟ اجتماع المضافة العربية. ايه المضافة؟ المضافة العربية اللي بالحارة العربية. لك يا مهلا، هذا واحد منظره مجتمع كان وعلى حال يعني. نعم. الاجتماع كان ناجح ومجموعة جيد جيد، يعني ان شاء الله ان شاء الله هالسنة اذا ما رفعوا المعدلات ممكن يقبل يا هندسة يا طب. عن مين عم تحكي؟ على ابن سلفة جارة عمي ضرة امي، قابل عند احبابكم ان شاء الله. يا انسة بدي اسالك سؤال اذا ما فيها سؤالي. تفضل. اكيد ما فيها سؤالي؟ لا تفضل، ما فيها سؤالي. سيرفيس مزة جبل كراجات منين بعدي؟ من هون. ايه هيك بتروح على اليمين وبعد على اليمين وعلى اليمين. اللي بعده تفضل تفضل. لو سمحت سيدي كريم، بما ان خطبه الاجتماع هي حتى تنفيذ بعض الخطوط الاساسية العربية عندكم كاعضاء هذا الاجتماع، برايي اهم التي وصلتم اليها انتم مسؤولون في هذا. عم تبطل عم تبطل. ايه شفت يا ابو العز، شفت اللي صار بالاجتماع؟ الكل ما حدا رد لا على حكي ولا على حكيك. ولك حكوا بكل شيء الا بمشكلتنا مع شالوم. ايش نساوي يعني؟ نطنش مثلهم؟ لا اوعى، نحن الاثنين يا ابو الهول محاوطينه لشالوم، واذا تعاوننا وضربناه ضربه واحدة سوا بنفس الوقت اكيد اكيد يا ابو الهول رح نكسره. يا عين عليك يا ابو العز، بس لازم نجهز حالنا مظبوط، نضربه ضربه واحدة وبوقت واحد وناخذ طارنا منه. اسمع ابو العز، اذا عزمت فتوكل وخير البر عاجله. الخطة لازم تكون بيني وبينك وبس. نحن هلا باول تشرين، ايمت بتحب نضربه؟ 6 بالشهر الساعة 2 الظهر، توكلنا على الله. يا ابني بلادك قلبك اعطيها وغير فكرك ما بيغنيها، محميتها يا ابني من الويلات ما في حدا غيرك بيحميها. بيك موصيلك قبل ما مات، بلادك صلاة للحب صليها، ولو عليها تقلت الحملات وشي عين غدر طلعت فيها. مثل الأسد خليك بالحزات، صرخة بطل عالكون وديها.